نتسناكم تجمعوا تاني باش نهضروا على الموضوع ديال السنان وديال ليسان ديال الصدر. لان بالنسبه للناس اللي كيعرفوا الهضره من شحال هادي، راه كاين اللي كيعرفني من زمان وكاين اللي ما كيعرفنيش. دونك اللي مازال يلاه دخل جديد في الانستغرام عندي transparence à 1000%. mais bien sûr je n'ai rien à cacher, je n'ai rien à cacher. دابا حيتاش في انستغرام في مواقع التواصل الاجتماعي الناس كيخافوا بزاف. انا اش غنخاف؟ كنعيش كنغلط كنعترف، ما رشقاش لي ما نعترفش ما نعترفش. كنتسنى يتجمعوا تاني 2000 اللي كانوا قبيله باش خليك معايا امينه عافاك. take care of your language. نو كاينين بعض الاوقات وبعض المواضيع اللي ما غنتيكيش فيهم. صافي سي apprendre ou à laisser, à accepter ou à ne pas accepter. c'est quoi le sujet؟ هو على لي فاسيت و l'augmentation mammaire. خليكم معايا. طلعيني راه واش بقى لي نطلع؟ طلعيني ميري كنحماق على ديك لا فيديو. طلعني وطلعني ديال العصا انت من النوع اللي كتسلخ العيالات. داكوغ. شتي راه شوفوا شتي غير انستغرام البنات شتي انستغرام ديالي كيبين لكم حقيقه المجتمع المغربي كيفاش داير. دخلوا غير تفرجوا سكتوا، دخلوا شوفوا الكم الهائل ديال لي كومونتير د المسطين، غتعرفوا راسكم مع من عايشين. صافي. وساعه خرجي للزنقه وخدي شي قرعه الماء وجلسي تبقاي تتفرجي في الناس في شي بلاصه عامره، مثلا في المدينه ولا في درب السلطان ولا في شي حي شعبي، وبقاي في الطنوب بقاي تتفرجي. غتعرفي راسك مع من عايشه، غتعرفي براسك المجتمع الحقيقي كيفاش داير، العقل ديال الناس كيفاش داير. ملي كتكوني في حي شعبي كيبان لك بنادم، واش عباد الله بنادم حط كروسه حداه، ما كنعممش ولكن الاغلبيه، واكوتا كيلوح الزبل وهو جالس في ديك البلاصه، كتعرفي راسك مع من عايشه. وغيمشي وغيخلي الزبل موراه، والغد ليه غيجي غيبقى ينقر ولكن غيخلي الزبل حتى يجي يغوت عليه شي قايد ولا يغوت عليه شي مسؤول عادي بدا يجمع في الزبل، وراه الزبل هو اللي حاطو هو اللي دايرو، ولكن لا ما غيجمعوش. وعاد تاني كتلقاي شي طوموبيله فايته 50 مليون، مولاها غادي شاد الزبل ولا حا من الشرجم. انه المجتمع المغربي اللي كنعيشوا فيه، على داك الشارع اللي لحتي فيه الزبل نو في با بارتي دو تا في. انا طوموبيلتي وحق الله العظيم حتى حيتاش الزبل كنلوحو في ما فواتور، حتى كدوز كيلكو جور كندير ميكا ونجمع داك الزبولات. ولا دي فوا البنت اللي عندي ولا السيده الاخرى كيهبطوا كنقول عافاك هبطي حيدي الاوراق بيسكويت شي حاجه ساشي ولا شي حاجه. علاش ما يمكنش تلوحي الزبل في بلادك؟ الا تزوجتي براجل قال لك توقفي عن الرقص غادي تقبلينا عامله، اولا ما كاينش هذا الراجل اللي غادي يقول لي حبسي الرقص. اولا هذا الراجل اللي انا غادي يعجبني ما كاينش. تاني حاجه، شكون هذا اللي غيجي يقول لي حبسي الرقص؟ علاش زعما شكون هو اللي غيقول لي حبسي الرقص؟ شوفوا هو شكون وكيفاش وعلاش وشحال انافي اللي غيكتب لي في سميتي باش يضمن ليا بانني حتى الا حبست الرقص ما غنتخص من والو، ويدير ليا يمكن اون سال دو دونس عندي في الدار باش في داري فهمتي باش فيما ترشق ليا نشطاح، ويدير ليا شي كونط يدير لي واحد 200 مليون في الكونط باش منين نحبس على الشطيح ويضرني الحال نقول واو السيد دار معايا مد زوين، شوف الاحترام والظرافه ولا كلاس، اون بليس دو سا ضامن ليا مستقبل فينانسيرمون انني ما نتخص من والو. لان بغيتو ولا كرهتو هادو كوما كلشي. وي ما عندك فلوس ما ساوي التوزع، ما عندك فلوس ما غتقدر دير حتى والو، ما عندك فلوس ما تقدر تفتح حتى باب الدار. بغيتو ولا كرهتو الفلوس مهم. لا السعاده وداك الشيء اختي، السعاده كاع ما غتجيك وكرشك كتغرغر عليك بالجوع ومشهيه تاكلي ساندويش وما عندكش باش تشريه، ما غتجيكش السعاده. لا القناعه، حنا ما مخلوقينش قانعين، داكشي علاش كنخدموا على القناعه. لا بنادم خصو يقبل الحمد لله خبز وزيتون. عرفتي الخبز والزيتون كل نهار؟ راه داك الراجل اللي انت مزعوطه فيه وكيسحب لك خبز وزيتون ما تبقايش تحملي ما تبقايش
تحملي تشمي فيه الشعره تيلمون داك الزيتون كلاك. ليلى بن جلون اختي امون دي ميال، ميرسي بوكو. تكون عندكم صاحبتكم تريتوره وكتفكرك وكتصيفط لك واحد البواطه ديال لي نام طايبين واجدين، واجدين بالسيد اللي خدام معاها بالماسك ولي برودوي وداك. عرفتي جا عندي سيد ليلى فيه هذاك البرودوي اللي كيرشوا عليهم ديزانفيكتون، ما فهمتش كيفاش هاد الريحه. قال لي لا اختي راه لو برودوي اللي كنرشوا علينا ملي كنكونوا خارجين. سيتي تري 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 بون. الله يخلف الله يقوي الخير امون دي ميل، ميرسي بوكو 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 بوكو. ولكن لو جيست انا تكوني جالسه توصل لك تا كوبين دي نام وانا عزاز عليا لي نام، ميرسي بوكو ليلى، ميرسي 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 والله. الا زعما بيناتنا عمر بان لكم شي واحد يعني عجيب هذاك اللي كتلقاه ما عنده والو وسعيد وفرحان. هما هذوك بحال لي موان، بحال هذوك الناس، بحال هذوك الناس اللي بحال هذوك سميتهم البوهاليين. هو راه مرفوع، هو كيبقى في الوجود هو والله صافي كلامك لاش انا كنعرف دوك زعما على ما سمعت ان بزاف الناس اللي كيكونوا صافي كيبقاو غير هما والله في هذا الكون، يعني كيبقى كيعبد غير الله. عطاو كلا ماكلاش كيبقى يمكن بسيمانه بلا ماكله ماشي مشكل. حنا راه ماشي هكاك، حنا ضعاف، حنا كنتشهاو، حنا كنبغيو نسافروا، نبغيو ناكلوا، نبغيو نشريو الحوايج، نبغيو نديروا، نبغيو شحال من حاجه كنبغيو نديروها. اما صحبات لي اختي السعاده هي كلشي يا اختي. لا الفلوس اختي ماشي ضروري. سير اجلس الجيعان سير عزيز عليك الجوع، سير ما تبرطينيش. نجي نطلع عليك نجي نقول لك اجي نوريك الحياه كي دايره، اجي تبغي هذه نقول لك الصراحه عجباتني. بغيتي عجباتك هاد البيجامه اللي عندك انت في الصراحه راه ما سخوناش، راه قلت لك لباس. قلت اختي في الصراحه قتلني البرد. ونبين لك شي موينطه زوينه نقول لك ما كرهتيش هاد الموينطه تسخني بها في البرد ياك سي سا. ما كرهتيش غتقول لك ما كرهتش، ايوا صافي سكتونا. بالنسبه للسيد اللي قالت لك سكو تو فيكو، انا راه عمري ما قلت لكم او اسكو جي فيكو. راه شي نهار غنحط لكم شي تصاور غتبداو تشوفوني بواحد النظره اخرى. دابا انا كيسحب لكم جايه من الجوع وجايه من شي حي فقير ومن شي حي، راه هادشي ما كاينش. حيت الا جيت نقول لكم غنتسمى فيا العياقه واش كيسحب ليها راسها، وكلنا ولاد 9 شهور، كلنا ولاد حواء وادم. يا اختي ولكن ربي خلق وفرق. وي اون با باغي. وشجعهم على الفساد، راه القناعه هي كلشي. على واش دابا اللي ما قانعش خاصو يفسد. على بنادم ما يقدرش يقرا، ما يقدرش يخدم، ما يقدرش يكون مربيه، ما يقدرش يكون مساعده بيوت، ما تقدرش تكون مهندسه. ضروري من الفساد من القحب باش تسمى باش ما فهمتش، باش تكوني انسانه ما قانعه ما فهمتش. تشتا اسكو كيساليو معايا الصحاب اسكو جو بو te poser une question Maya mais pose mais pourquoi non tu ne peux pas me poser de questions. اش بغيتي فوالا نو تا با لو درو. اذا باش جوستومون من كلمه الفلوس ضروريه، وضروري الواحد يقرا يخدم يدير صنعه. كيف قلت لكم البارح ربنات المعامل وداروا دور وداروا طوينيبيلات وزيد يعني راه كل ميتي يحترم. الواحد هو اللي يدير علاش يرجع ويحاول يدير داكشي اللي كيتمناه في قلبه. انا من ديما كانوا دابا في العائله ديال ماما عندنا سنان صغار. في العائله د ماما سنينات صغار، تستيفام قاده وما كتجيهمش السوسه بزاف. هذا سي لا دي ان ديالنا هكا، ولكن سنان صغيورين. افيك لو طون ومعنا ملي كنكون كنعس كنغزز سناني كليتهم تكالوا لي السنان بقوه عمليه الغزغازه بالليل. داكوغ عام مورا عام عام مورا عام عام مورا عام في 2015 2016 سناني بقاو زادوا صغارو داكوغ، لانهم كيتكالوا كيتنجروا من التحت. لا جونسيف كتهبط داكوغ. لا زعما وقعوا دو بروبليم اون ميم طون. لا جونسيف هبطات على السنه والسنه تكالت من التحت. كنت وصيت واحد السيد كنت قلت له الله يخليك الا كانت شي فورماسيون ولا شي حاجه راه جو فو اسيستي جو فو هادي جو فو شونجي مون سوغير ما هادي. وما نكذبش عليكم كان ممكن ندير الهوليود سمايل، ولكن عمر ما عجبني داكشي. ما نكذبش عليكم داكشي اللي كنت كنشوفو ما عجبنيش. ما وسورتو انا سمراء وكنشوف
بلاتي توته. يلا حنا ما كنخوروا والو، حنا داويين. شوفوا اللي كيغزز سنانو، راه معانا الطبيبه ديالي، راه معانا، راه كتفرج. لا با لو ديشوسمون، لو ديشوسمون هي ملي لا جونسيف كطلع وكتولي السنه معريه. انا كنهضر انا لا جونسيف هبطات بحال الا بري دو ليسباس فوق السنه، والسنه تكالت من التحت. داكوغ، سمعوا لي مزيان. اي دونك كيف قلت لكم كنت كنشوف الناس مصاوبين سنانهم ما كانوش كيعجبوني. وكنقول يعني باش نحيد ديك التستيفه واخا صغار سيتي مينيون نقيين ومقادين والبياض فيهم مزوين عادي، زعما سيتي با ميشون، سيتي با تري غراف. وكيفاش يغزو سنانه ملي كتنعسي. عمرك ما سمعتي بان الناس اللي كينعسوا كيغزوا سنانهم؟ انا بنتي الصغيره كتغزل سنانها. اكزاكتومون. اي دونك ما كانوش كيعجبوني دوك لي موديل اللي كنت كنشوف تاع عمر شي عاد كانوا خرجوا واحد المده ما كاينش اللي مصاوب الهوليود سمايل ما عندوش الريحه في الفم. واحد ليبوك واحد لا بيريود بزاف كانت عندهم ريحه الفم في ملي صوبوا السنان كانت عندهم الريحه ديال الفم. وصافي بقيت كان لو بروكسيزم. داكوغ، بروكسيزم اوكي. طول الموند كلشي كيغزل سنانو في النعاس. داكشي علاش خاصكم تشوفوا الطبيب ديال السنان مزيان باش يصاوب لكم لا بروكسيزم. ميرسي امينه اختي. باش يصاوب لكم لا غوتيير باش سنانكم ما يتكرفصوش وباش لي ماي ديال سنانكم ما ياكلش العصا. لو كولونيل باش الله يرحمه. انتصار لوفا الله يسهل عليك لما كتبي ان تكست، حيتاش عييت حشمت نكتب دو جو فيان كي جو سوي وكي تي مون بير وفين كبرت، لان سي امبورطون ان فين كبرتي كيحكم على الاصل وكيحكم على لا باز اللي كبرتي فيها. جو نوز با اون بارلي بوكو باش نبقى زوينه. صافي باش تبقاو تقولوا اللي يعجبكم وانتم مرتاحين. الحاله في علوم الطبيعه تاكل سنان الان شناهي يفو ميتر تا في غوتيير د لا نوي. دابا يلا كتبدل السنينات سي با ان شاء الله غتقابلها الطبيبه ديالي. لاتي غنعطيكم عنوان الطبيبه، غنعطيكم الاثمنه، غنعطيكم كلشي. صبروا نعاود لكم الحكايه. ويلي ماكمش عندكم ما يدار. يلا 12 ولا 11 تولوا هادي. سي سورمون بسيكولوجيك اوسي. بنادم كيكون نهار كامل هو على واللي عاش في مع هاد البوزبال هذا ما تغزيش سنانك، راه خصك تنعسي بالليل تغزي لحمك حتى هو ماشي غير سنانك. من نيتكم اللي كابر مع واحد المجتمع مسطي، واش عباد الله ما تغزيش لحمك؟ دوزي تغديها كتاكلي لحمك وتكمليها بسنانك ملي تنعسي بالليل. بون نوي يونس. اي دونك المهم واحد السيد راه قال لي راه جاي عماد غندور وكاينه دكتور امينه العمراني. نو با اوبليي كون نو بو با فير لو هوليود سمايل سون سمايل ديزاين تراسي لو سورير افون. ميرسي امينه. راه ما كرهتش نطلعك، ولكن اون فوا غادي نطلعك معايا في لو لايف راه غادي تقطع. لو ريزو اي تيريبل او ماروك. فوالا انا جايه دقه. المشكل اللي كيوقع ثاني في بعض الاطباء ديال السنان اش كيديروا، راه ما كاينش لو ديسان ديال لو سورير، الخدمه ما كايناش، كيجيو وصافي كيصاوب سنان هكاك. ما كايناش واحد الخدمه ابروفوندي باش يجيبوا لك اللون مواتي مع لون لحمك. بحال كي كتشوف واش عباد الله بنادم سمر وديري ليه سنان بيضين بحال كيشقشقوا، راه سي با بوسيبل. والسنه دير ملسين، السنان الملسين بحال عيني فيك ياكل سنين بحال مركبه فم، الوغ كو ماشي الثمن ديال تركب الفم. ما تغازيش لي فاسات ستوبلي، ما تغزيش لي فاسات. لا ديما كتوصيني، راه ما كاينش شي نهار ما كنعش بلا غوتيير. كوني هانيه دكتور والله كنعس طول طون بلا غوتيير. ديما كتوصيني لان هادو راه بحال هازه دي بيرل. راه هادشي اللي كتشوفوا حيتاش دابا هاد الطبيب هذا اللي مع شراكه مع دكتور امينه العمراني ما يقدرش يجبد السميه ديال لي ستار اللي صاوب ليهم. هو كاين في كان المصحه ديالو كاينه في كان. إنا با لو دروا يقول سميات لي ستار اللي صاوب لهم. الوحيده اللي يقدر يقولها حيتاش ماتت هي ويتني هيوستون. داكوغ دونك سي لا سول، هي اخر تستيفا عندها هو اللي مصاوبه لها باش تفهموا الهضره فين غاده. هادي 3 ans السنه كتكدير 10000 درهم الوحده، اليوم كدير 6000 درهم الوحده. كاينه اون كاليتي اخرى اللي شويه ناقصه على هذه مي كي اوسي تري بيان كدير 4500 درهم 5000 درهم. هادشي كامل حيتاش كاين واحد لو ديزاين كيف قلت لكم. راه ماشي غادي تجيو تركبي سنان حيتاش بيضين ومستفين ومقادين، راه خدمه
راه عبار. راه اش غادي نقول لكم، راه في راسكم 48 ساعه وهما خدامين ليا في السنان باش تجي تستيفا. هادو التحتانيين راه ديالي. هادو ديالي، هادو صافي. انا وريتكم عن قرب. وكيف لاحظتوا با دو كاري الحمد لله. داكوغ. مي بيان سور سي الخدمه اون 3 دي وكيصاوبوا واحد لو برودوي. كيف قلت لكم انا راه تقطعات ليا من التصويره اللي شفتوا فيها شويه الكحوله، راه هذاك لاجونسيف بلازير، يعني اللحم كان محروق كان خاصو يبرى. بلاتي نجبد لكم لا فوتو باش نعرفوا، باش تعرفوني علاش كنهضر. خليكم معايا. انا جاياكم الهضره، غنعاود لكم لي ديتاي دي ديتاي ونساليو سنه نهضروا على البزيزلات. الناس كيسحب فوالا. نشوف هادشي راه ينفعكم. شوفوا بيناتنا راه السنان راه كيبدلوا الحياه. هادشي تخيلوا ان سناني ما كانوش عوجين وما كانوش خايبين، كانوا غير صغيورين بزاف. اكزاكتومون لا باز سناني زوينين ونقيين ومستفين، غير هما صغيورين. ما كنتش مرتاحه في لو سوغير ديالي، كان بدا كيعقدني شويه حيت فريمون سا كومونسي فريمون ا مينيرفي. داكوغ. الوغ كان ممكن انني نقادهم ونصوبهم مزيان. سي سكي ايتي في. هانتوما شوفوا معايا هادو لي زيتاب. هادو سناني الحقيقيين الاولين. دونك كيشدوا العبارات. هنايا دايره لا جنجيفيكتومي، يعني حرقوا لي من اللثه. شجره طلعوا بعض المليمترات. شفتوا اللثه مقطعه باللازير، عاد من بعد كيجيو كيركبوا لي فاسيت من الفوق. دونك هنا هذا سي لو سوغير ديالي افون. شوف شتي تكالوا لي سناني. هذا ابري. راه قبيله جي بوستي لي فوتو ايتو. خليكم معايا. دونك لا فوتو اللي كدور في سميتو راه انا اللي عاطي له اوكي الطبيب انه يبوستيها، وعاطي له اوكي الطبيب خاصه باش الناس يتشجعوا على انهم يصوبوا سنانهم. مثلا هانتوما هادي اتوندي، هادي راه محروق شتي، راه اللثه ديالي راه باقا ما تقشراتش. شفتوا هانتوما هنا راه مقطعه اللثه بزاف. وبالعين كيقول لي ضحكي بزاف باش لا فوتو تجي تصويره واخده لو سوغيغ اونونتي، لان الا ما خداش لك لو سوغيغ محلول مزيان ما غاديش يعرف يخدم لك مزيان. اوكي مزيان. اي دونك بالنسبه للناس اللي مزروبين يقدروا يخدموا لكم بالزربه، ولكن خاص واحد 4 ايام ولا 5 ايام جو بونس، ما بين على حسب لو كا، على حسب اش عندك في فمك. راه ممكن عندك تماره في فمك خاصك فيها يمكن شهر ديال الخدمه. سا ديبون دو شنو هما المشاكل اللي عندكم في فمكم. مي اون جينيرال ما كيتعطلوش بزاف. بيان سور كيتبردوا. علاش بعدا بزاف الناس عندهم مشكل كل لما يبردوش ليا سناني. على انت عواله شنو من بعد تحيدي دوك السنان وتبقاي بسنانك الاخرين. ملي كديري لي فاسيت عارفه عولي على راسك انك افي. بعدا هادو افي ما حالتهم ما والو. لا ما حالتهم ما والو. راه قبل حطيت لكم تصاوري قبل مقادين مستفين، ما غير هما صغار بزاف، ماشي بحال السنان اللي راكبين. كاين اللي كاين اللي نو الحمد لله زعما سيتي با عصرت ديك هو اللي قال لي عصريها ولكن قال لي عصريها باش في لورديناتور يعرفوا تصاوري يخرجوا لو سورير يجي باينه لا ديفيرونس. Et donc, tu as perdu du poids par rapport à avant? Oui, bien sûr. Ouais, ça fait 4 ans. Et donc, قلت لكم ça dépend على لو كا اش عندكم، المشاكل اللي عندكم. هادشي كامل غتمشيو عند دكتور امينه العمراني، هي اللي غتكلف بكم. دكتور امينه العمراني كاين الكابيني ديالها في زنقه سبته فوق ميكرو شوا، اللي ما بقاش ميكرو شوا ولا سال دو سبور. داكوغ. انا من بعد غنحط لكم لاباج، غنحط لكم كلشي المسائل. كونوا هانيين بلاتي. ما عنديش هنايا بلاتي، من بعد جو في تو بوستي. داكوغ. القضيه وما فيها كيف قلت لكم، هي الواحد مصاوب يصوب شي حاجه مكاده باش تبردي سنانك وتقطعي وتقادي وتخلصي كوميم 4000 درهم ولا 3000 درهم وتصوبي لافابو. جو سوي ديزولي. لا الواحد يصبر
ولا واحد يتسلف ولا يهز كريدي ولكن صوب ليا الفرصه مقاده. بور لو بري هادو اللي عندي انا ساكوت 6000 درهم للوحده. كاينه اون كاليتي لي شويه قبل من هادي ساكوت 4500 5000 درهم. الاثمنه اللي كانوا على باز هذه 4 سنين راه كانت 10000 درهم للوحده. دابا هبطوا لي بخير، راك عارفين كل عام مورا عام مورا عام مورا عام راه الاثمنه كيهبطوا، سي تو افي نورمال. دونك انا راه عندي 10 الفوق. كاين اللي كنعرف واحد البنت صوبات 4 صوبات هذا، لان الاخرين كانوا عندها مزيانين. في مراكش جو ما عرفت، خصني نسول الطبيبه هذه راه واحد لا ماشين. خاصكم تعرفوا كومون سا سباس. راه داكشي سي ريفولوسيونير، سي انكرويابل فين العلم تقدم، سي انكرويابل. واحد الماكينه كي غوليي ا لورديناتور، كتدخلي التصويره، كتدخلي العبارات، كتدخلي العبار ديال الفم، واحد داكشي سي تري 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 بريسي اي تري ابروفوندي. اكزاكتومون لا كونكورونس في شوتي لي بري سي نورمال ياك. من بعد عاد كيخدم الطبيب وكيقاد وداكشي، بس كلشي كاين لا ديفيرونس انتر لي دون ا 4000 و 6000 درهم. هي غتجاوبك دابا الطبيب. دكتور امينه افاك شنو لا ديفيرونس ما بين السنه ديال 4000 درهم و 6000 درهم؟ جو بونس كو لو بلوك اللي كيخدموا به لا ماتيير باش كتخدم، لان من بعد سي اون تسنى نعيط لها سي كل ماتيير، نسيت لها على السميه ديال لا ماتيير. سي با دو بورسلين مي بحال لا بورسلين زعما هادشي. وي ما شيري قولي لي كاين لا ديفيرونس بعدا سميت هذاك لو بلوك اللي صوبتوا ليه بسنان سا سابيل كومون؟ باردون سيراميك نسيت. وبلاتي اجي نقول لك والله الا نسيت وحق الله كنت قلت بورسولات. C'est la technologie 3D. اجي نقول لك tu sais ce qu'on va faire, écris-moi salut, je vais quand même essayer quand même ندخلك معايا في le live, d'accord, comme ça tu expliques tout ça, c'est très important, les gens vraiment posent beaucoup de questions. Ou là tu préfères qu'on reste comme ça? يلا ولكن دقه صاحبتي. داكور دقه. دونك قلنا سي de la céramique ياك, c'est une céramique سمي 3D de haute qualité 3D. حبسي غندير او بارلور دوي. Donc on trace, on fait une architecture du nouveau sourire en fonction de la forme de tes lèvres, en fonction de ton profil et en fonction de la taille déjà de tes dents et de tes mâchoires. Donc on fait un smile design et après on fait un mock-up. On t'a fait un essayage de ton nouveau sourire. C'est-à-dire comment tu vas avoir tes facettes. Et quand le patient est satisfait, vu que tes facettes, on les a bien architecturées et tout ça, ils tombent plus, du coup on a passé au design, enfin à la fabrication. Et donc avec cette machine, what you see is what you get. اكزاكتلي. واخا بلاتي نقول لهم شنو هو الموك اب، خاصكم تعرفوا بان قبل ما كيلصقوا لك السنان كونتريرمون ا بزاف ديال الاطباء اخرين كيجيو كيلصقوا لك السنان عجبوك ما عجبوكش مشيتي فيها. هاد لا تكنيك هادي كيصوبوا لك السنان اللي غادي يديروا لك من بعد. الا عجبوك يكملوا على الخدمه، ما عجبوكش يتفاهموا معاك على اش بغيتي، اش انت غيعجبك واش غيواتيك واش ممكن كيف قلنا لا ماشوار ديالك تهز. راه كاين اللي عنده مشكل د لا ماشوار، كاين اكزاكت تو ترابيل سي سكو تو مافي دي، كاين مشكل د لا ماشوار اللي ما يمكنش ديري شي حاجه. داكور. دونك هذاك لو موكاب بحال قلتي سنان تجريبيين كيركبوهم لك كيوريوك عجبك ضحكي راه هذا اللي غنديروا لك. واش متاكده بان هذا اللي غنديروا لك؟ يلا بسم الله نكملوا الخدمه. سي كوم سا كو سا مارش. Voilà. Et donc, la technologie 3D permet de passer de 2D à 3D. Donc, on imprime le fichier et donc la machine, elle fabrique. Le patient, il peut voir ses facettes en fabrication. On dit, Amaya, tu as vu tes facettes en train de s'éliminer. Voilà. عندك شي فيديو ديال شي سنه كتصوب في داك لا ماشين؟ Oui, عندي. Tu peux me l'envoyer دابا عافاك؟ أنا
Je vais te l'envoyer tout de suite. يلا ميرسي بوكو. Yeah, دونك tout de suite. بلاتي Donc, سؤال، je شنو هو coupe. الفرق بين السنان ديال 4000 درهم وديال 6000 درهم؟ Alors, le SNEN ديال 4000, n'importe quel dentiste peut les faire. On te prend les empreintes, qu'est-ce qu'il te rend à laboratoire, et puis il te ramène des facettes selon la dextérité de la main ديال le prothésiste, وكيلصقهم لك. دونك هاد اللي Ouais. صوبتوا لي نتوما هي الحل، هي لا ماشين الوحيده اللي كتصوب من لورديناتور. Voilà, Maya, c'est de la haute couture, c'est du sur-mesure. ماشي بحال le prêt-à-porter. وي لو بريت ابورتي هما دوك السنان اللي كيصوبوا لي زوتر Exactement. كيصوبهم صانع الاسنان. Voilà, exactement. هذا اللي صوبنا حنا Imaginons que- ماكينه، سي اون ماشين كونيكتي لي دوني اللي كتعطيها هي اللي كتصوب لك السنه، كتخرج لك السنه واجده. انا شفت بعينيا Exact. كتخدم. صيفط لي Exact. نبوستيها لهم. واحد السؤال D'accord. واحد اخر، وشنو هو الفرق، شنو هما لي دون اون زيركون، شنو هو داك الزيركون؟ En zircon, non, mais on est dans le zircon, les gens. Le zircon, c'est un métal blanc. D'accord, comme ça, Bobby, les couronnes pour les molaires, mais pas pour les facettes, c'est pas joli. On peut pas travailler justement à l'esquigéum les dents boïdes parce qu'il y a certains dentistes qui font les dents antérieures en zircon, c'est moche. Tu peux pas jouer sur la translucidité le matériau pour donner l'aspect naturel de la dent. C'est pas possible avec le zircon. Le zircon, quand ça vous fait les molaires et les bridges parce qu'il est résistant. D'accord. Par contre, les facettes, on les fait, les belles facettes, ils sont faites avec de la céramique. داكور دونك داكور. واخا خبيت نقول للناس بان انا الطبيب ملي خرجت السنه من لا ماشين كيشدها وكيصبغ، Bien sûr. كيصبغها وكيشوف واحد الفران. هادشي شفتو انا بعينيا قدامي. Tout à fait. On fait ce qu'on appelle un maquillage et un glaçage. Le glaçage de la céramique. قال لك est-ce qu'on peut appliquer une facette sur une couronne? Oui, tout à fait. Oui. Parce que il y a des patients, les ont des couronnes sur des implants. Des fois, c'est très difficile d'enlever les couronnes, il y a les implants. Donc, on peut coller une facette sur une couronne, il n'y a pas de souci. Wow. Parce que les matériaux de collage actuels sont très, très résistants. داكور. واحد الحاجه اخرى، كيف الناس بزاف كيخافوا من الريحه ديال الفم. انا جوني جامي سو بروبليم. ملي كتجي ديك الريحه ديال الفم؟ Alors, الريحه ديال الفم Maya, parce que la plupart des gens, ils font des facettes très épaisses. Si, les facettes sont très épaisses, donc l'adaptation au niveau de la gencive. L'adaptation au niveau de la gencive n'est pas très bonne. En plus, il y a beaucoup de dentistes qui font des facettes sans tailler. Ils taillent pas bien. Le travail, le niveau de la gencive n'est pas bien fait. Voilà. Ça devient milite à la gencive, lors du brossage, tout se nettoie. Mais quand il y a un surcontour, il y a la facette épaisse, il y a la dent n'est pas bien préparée, n'est pas bien taillée, il n'est pas bien collé, c'est là où ça donne la mauvaise haleine. داكور. دونك بغيت نشرح لهم بالعربيه. السنه كاين شي طباط اللي كيخليوها غليظه، ما كتجيش لاصقه مع اللته، ما كتجيش ميته لاصقه مع اللته، يعني الخدمه ما محبوكاش كيفاه اللته كتبقى ديما فيها المشاكل وكتعطي الريحه. سؤال اخر قريته قبيله كي تري انتريسون، عافاك خليك معايا دكتور الله يسهل عليك. وي يا با دو سوسي. هضري بلا اسكو قال لك est-ce que les facettes peuvent résoudre le problème de coloration causé par la bactérie؟ كاينه une bactérie اللي كدير un problème de coloration des dents. est-ce que les facettes كيحلوا هذا المشكل؟ Les facettes sont faites spécialement pour le problème de la coloration. Il y a la coloration avec des antibiotiques, la tétracycline, il y a des malformations génétiques de l'émail, tout ça. Donc les facettes, c'est fait pour pallier à ça. Au lieu de faire le blanchiment, l'EOA, il est fait avec un produit chimique qui attaque l'émail. Et donc l'effet diallo n'est pas durable. Et ça fragilise les dents, ça donne la sensibilité. Donc les facettes, surtout d'abord avec les nouvelles technologies, on peut faire des facettes très très fines. D'accord. Et donc on peut camoufler tous les défauts de la dent. بلاتي واحد السيده قالت لك اون سويس اون بلوز افونسي، بغيت نجاوبها. هاد الدكتوره هادي راه خدامه في جنيف، قولي راه عندها سويسريه الكابيني ديالها في الطبيعه. جنيف وعندها الكابيني ديالها هنا في المغرب. قولي راه كيجيو عندي من سويسرا يصيبوهم هنايا. باسكو ça revient moins cher un peu que la صوبهم. وي بلاتي دكتوره امينه من فضلك، انا عندي جوج سنان القدام مشقوقين، واش ممكن نصوبوهم؟ جاوبينا. Bien sûr, on peut faire que 2 dents, 4 dents. Dans la mesure, si on fait que 2 dents, on est obligé de garder la même teinte que ses dents d'origine, pour qu'il n'y ait pas de différence de teinte. Mais c'est faisable. بلاتي اش كتبتي بالعربيه، خصني نشرح لها بالعربيه. قالت لك الطبيبه الا بغيتي تصوبي غير سنانك القداميين راه غادي تصوبهم لك في اللون ديال سنانك الاخرين باش ما يجيش العيب باين. واخا واحد السيده سؤال تواجبني جاني، لا دوري دو لا بروتيز، لا دوري ديال لي فاسيت، جاوبيهم باسكو دا جواب زوين. La durée de la facette, ça peut aller de 10 à 20 ans quand il y a une bonne hygiène.
فوالا دونك الا كنتي مهليه في فمك وكتحكي سنانك دو فوالا. فوا باغ جور وكديري مزيان كاع كديري ما كتحليش لي بوتي افيك تا بوش وش افيك تي دون ان تروك كوم سا حرام تي با فيغ سا تحلي لي بوتي بسنانك راه مصيبه. انا ملي كنشوف شي حد كيحل شي حاجه بسنانو راه كتجيني قلبي كيتسد عليا. وخاصنا نقراو ثاني اون دو شونجي كومبيان دو طون. قال لك لي دون سا بو الي entre 10 et 20 ans ولا تهليتي فيهم tu peux les garder à vie. Bien sûr, ouais, ouais, ouais. Des fois, il arrive que des fois, qu'il y en ait une qui se décolle ou là qui se fracture, on la remplace sur le champ parce que dans la machine il y a le fichier. Le fichier quand on le fait de la technologie 3D, on a le fichier du patient. Quand il y a un souci sur une dent, on imprime la facette et on la colle. Exactement. واخا قال لك علاش في تركيا سي موان شير. تركيا جو تو دير مايا جات عندي واحد l'agence ديال le tourisme dentaire من la Turquie, c'est des Turcs. Ils veulent me chaffonner sur internet où ils veulent ils veulent m'envoyer des patients. Où ils me demandent de facturer à $300 la dent. Où j'ai dit que la directrice دايره des facettes mais elles sont nulles. قلت لها les facettes هادو c'est même pas $150. C'est parce que c'est le matériau, il joue sur la céramique déjà. C'est pas de la céramique, il y a maintenant des blocs de deuxième, troisième choix qui coûtent rien du tout. Genre, par exemple, dans un bloc, on peut tailler 20 facettes. Le bloc, il coûte $50. Oui. C'est même pas de la céramique. J'ai dit des patients derrière la Turquie, mais c'est du n'importe quoi. Donc, ils disent que un touriste dentaire qui est venu pour se faire ses dents, il va pas revenir à Outani pour un petit souci. Exactement. Donc, ouais. C'est vrai. C'est les prix, mais les prix sont moins chers. Et c'est pas la même chose. C'est pas de la céramique. وي وسي فري ما بين سناني وما بين سنان ديال الاخرين راه كاين فرق كبير، فرق شاسع. وي واخا قال لك اون كا دو ديشوسمون دو جونسيف شنو هو الحل؟ واش هاد لي فاسيت هادو الا كانت لا بيرسون عندها ان بروبليم دو ديشوسمون كومون واش سي ان بروبليم؟ Si on fait les facettes, c'est-à-dire si le patient vient en consultation et il a déjà le déchaussement, en faisant les facettes, nous on essaie de se calquer sur le niveau de la gencive. Mais si le déchaussement survient après la pose des facettes, à ce moment-là, il y a un souci d'hygiène. C'est que la gencive frette, ou d'après inflammate, ou autre, parce que la gencive, mais qu'elle bien soignée, tout ça, on a une inflammation gingivale. C'est ça qui donne le déchaussement. À ce moment-là, il faut pas lier à l'esthétique, donc il faut refaire la facette. Donc, comme j'ai le problème de la facette, j'ai un problème de parodonte. Il faut d'abord savoir j'ai le problème. Ouais, j'ai une maladie parodontale, donc il faut la soigner, ou l'hygiène. D'accord, ok. قال لك سي كوا لا ديفيرونس انتر ان دونتيست اي ان هيجينيست دونتير؟ شرحي لهم باسكو هنا في الكابينه ديالها عندها سبا دونتير. سمعوا لي اكزاكتومون. سمعوا في المغرب عندها لو سبا دونتير. كتمشي كدير سبا الفم. Exactement. Donc c'est un concept justement. On fait pas l'abattage des patients. On prend 2 patients par jour. Des fois, quand il y a un grand travail par les facettes, le patient qui est drôle, on fait les empreintes, il va se relaxer spa, il écoute de la musique, de l'aromathérapie, tout ça. On va d'après, quand la machine usine les facettes, on lui colle. Donc c'est un cadre agréable pour que le patient passe une journée ou un moment chez le dentiste agréable, pas comme avant. Donc, et la question, l'écoutez avant, c'est quoi? لا بلاتي انا غادا معاك. بزاف الناس كيسولوا قال لك في جنيف بغاو العنوان. هنا في المغرب انا كلشي غنبوستي لكم، غنسالي له لايف غنبوستي لكم لي ديتاي كاملين ديال الطبيبه. مراكش شكون اللي كاين في مراكش عنده لا ماشين؟ والو ياك غاليه بزاف. دابا البروبليم كاين اللي عندهم لا ماشين وكاين ما كيعرفوش يستعملوها. صعيبه وانا شفت بعيني داكشي صعيب. Tu sais la formation que j'ai organisée, la plupart des dentistes légers ont déjà la machine. D'accord. Mais ils ne savent pas faire un travail بحال Bien sûr. Alors c'est un travail de processus, de design. Le design aussi, le logiciel. Tu sais que dès que le logiciel, c'est moi qui ai la distribution de l'Afrique du Nord. Très peu de dentistes ont le logiciel de Smile Design. Pour réussir des facettes, il faut un bon design. Oui. Une bonne forme de facette. اكزاكتومون داكشي اللي داير انا جو رابيل راه السنه كتخدم على اساس الوجه كيف داير. تخيل tu te rappelles quand il m'avait dit, tu te rappelles ce qu'il m'avait dit قال على mon caractère. اكزاكتومون كاركتير راه السنان على حسب الكاركتير ديالك كيفاش داير. راه الهوليود ديزاين لو سمايل ديزاين
Le smile design, c'est la base de la réussite d'un Hollywood smile. Exactement. C'est la base. بلاتي خليك ياك ما بغيتي تنعسي. Non, ça va, ça va. شي واحد شي سؤال داكشي علاش ويا ان غون ديفيرونس entre vos dents et les autres qui le font en Turquie bien sûr. بلاتي نعاود نقرب ليهم. Ça n'a rien à voir. شي بحال جلابه مصايبها معلم دو نابورت كو وشي حاجه ديال لا اوت كوتور. Exactement. Ça n'a rien à voir. بحال عندك تكشيطه ديال ذهب بن عبود ولا ديال روميو غتمشي لشي تكشيطه في شي قيصريه عيان داكشي ديال تمام. Et l'alcool aussi ça tue les dents, tu dois n'importe quoi. جاب الالكول الهضره n'importe quoi. جوستومون اجي نقول لك شنو هو داك السنان اللي كانوا كيديروا قبل كيقول لك القهوه الكحله كتاثر عليهم لو فان روج كياثر عليهم سي كوا كوم برودوي هذاك سي دو كومبوزيت. لو كومبوزيت اللي كيشد اللون. لو كومبوزيت كيشد اللون مي لا سيراميك ني كافي ني سيجارات ني الكول خصها كتاثر فيه دو تو. قاسوا لها مايا على الزرع انا درت واحد درزه درت الزرع لواحد الدرسه وطاحت ليها اش دير الدرسه كلها طاحت. L'implant, ça veut dire l'implant. L'implant est tombé. Ça veut dire que l'implant ne tenait pas bien dans l'os. ما كانش قابض في الوس مزيان ما كانش قابض. خليني نزيد نقرا شويه نقول لك قال لك est-ce qu'il y a des facilités de paiement. Ouais, d'abord avec la crise, on va faire des facilités de paiement, il y a pas de souci. يلا سوليها قال لك est-ce que tu as un produit اللي كتنصحي به لي جون pour le brossage des dents باش يبقاو نقيين ونشكل. Quelque chose de très très important. Pour le brossage, c'est la manière de se brosser qui importe, c'est la brosse à dents. Mais le dentifrice, tous les dentifrices ont presque la même constitution. Mais c'est la manière de se brosser et la brosse à dents. D'accord. Voilà. قال لك est-ce que la douleur ديال كيسولوني على la douleur sincèrement زعما سي acceptable la douleur انا la douleur على وديت لا جانجيفيكتومي هي اللي كانت ضراتني هي اللي كضر بلازا سي تو 24 heures يعني ماشي شي حاجه مي سافو لو كو. ها بلاتي شنو سميت الطبيبه دكتور امينه العمراني. انا غنحط لكم كلشي صبروا الثمن ديال الفاسيت 6000 درهم لا فاسيت ثاني على حساب شحال غتصاوبوا من سنه واش عندكم تماره في فمكم واش عندك شي فم فيه الخدمه بزاف راه يمكن تقام عليك السنه غلا peut-être تقام عليك قل parce que des fois il faut faire un traitement canalaire فاش كتكون السنه مسوسه il faut traiter le canal il faut assainir il faut traiter la gencive il faut la gingivectomie au laser. اسمحي لي زعما انا كنعرف خروب بلادي راه كاينين الناس اللي ما مهليينش لا في اللثه ديالهم ولا في سنانهم وعندهم عام ديال الخدمه عاد تقدر تحط لك شي حاجه كيف بنادم ما كانش مهلي في فمو باغي دو جور اون لوندومان يصوب لي فاسيت وتخرج له التستيفه مقاده وما يمكنش الا عندك اللثه مريضه راه خاصك تداوي لك اللثه عاد تشوفي فين غتحط لك السنه. قال لك واش كتخدمي مع لي زونفون اسكو وي كدير لورتودونسي بيان سور وي جو سي orthodontiste de base je suis orthodontiste d'abord la formation d'élue, je suis orthodontiste. J'ai fait une thèse sur l'esthétique du profil. C'est pourquoi j'ai switché les facettes parce que quand je dire au traitement d'orthodontie que c'est dans les patients, ils sont pas très satisfaits de la couleur. Il y a de toile, machin. Donc après on a parfait le sourire, on a essayé de perfectionner le traitement de les facettes. واحد السؤال قال لك en quoi se constitue هاد le spa dental ça consiste à quoi? Ça consiste à quoi? C'est une philosophie à part, c'est-à-dire la plupart des gens ils ont peur d'aller chez le dentiste et donc le spa dentaire c'est faire du cabinet dentaire un lieu de relaxation. C'est que par exemple quand on essaie de déstresser les patients qui ont peur de la douleur et on fait de l'aromathérapie, traitement de l'oxygène. Juste. كيفاش traitement de l'oxygène? Oui, on a une salle de l'oxygène. Non. Une cure d'oxygène le patient. Une cure d'oxygène, l'aromathérapie. Donc on va faire après l'anesthésie numérique, donc il y a pas mal de trucs qu'on va faire de le spa dentaire. قال لك شنو هي لي دون ديفيتاليزي دكتور دون ديفيتاليزي اسكو سي اوكي بور لي فاسيت ديفيتاليزي ينقطوا لهم العرق ايوا يقدروا يديروا دي فاسيت لا quand une dent est dévitalisée il vaut mieux faire une couronne. Alors les facettes كنغلفوا غير la face externe ديال la dent mais une couronne كنغلفوا la dent كلها
Parce qu'une dent dévitalisée est une dent fragile. Il vaut mieux lui faire l'avantage des facettes, c'est qu'on ne taille pas beaucoup les dents. Avant, on mettait des couronnes, ou les couronnes, on taillait les dents. Mais si la dent est dévitalisée, il vaut mieux mettre une couronne qu'une facette. Mais on a des cas, les faisons un ensemble de couronnes aux facettes. Par exemple, une patiente qui a deux dents dévitalisées fort, donc on met des couronnes sur les dents qui sont dévitalisées, le reste on met des facettes, وما كتبانش la différence. داكور اوكي. واحد السؤال، عندك شي فكره على الناس اللي عندهم لافوبي مع لي دونتيست شنو هو الحل؟ لا فوبي ما جوستومون هذا هو لافونتاج ديال باسكو بلاتي بغيت نقول واحد الموضوع، بلاتي واحد القضيه انا مساليه معايا وسمعي يا دكتوره، واحد حاولت نفهم وما قدرتش نفهم. كنعرف شي شخصيات كبيره وشي ناس كيلعبوا ماشي بالملايين بالملايير ناقصاهم هادي، وعنده ناب في ناب في ضرسه عوجه في سنه عوجه في ناب خارج، وشاد السيجار ب 3000 درهم وكيتبسم لك بدوك السنان، وصباطو كيدير 3 المليون ولابس كوستيم كيدير 5 المليون. لي جون نون با شرحي لي هاد الناس هادو. سمح لي انا بعدا واخا نكون هكاك ولا يكون راجلي هكاك غنقول ليه شوف غادي يبنجك الطبيب وغنديوك عند طبيب السنان يقاد لك كلشي حتى تفيق من النعاس، حيت ما يمكنش واحد يكون مرفح بدوك الفلوس ومخلي سنانو mais tu sais, d'abord, le dentiste n'est plus comme avant. D'abord, c'est très agréable d'aller chez le dentiste parce que ce n'est plus les mêmes salles d'attente, ce n'est plus le même matériel, ce n'est plus la même approche. Et les technologies ont beaucoup avancé. Ma baqash dik sirouaji اليوم ندير لك une petite je te soigne un petit peu تمشي وتجي عاوتاني charger. Non, maintenant, avec les nouvelles technologies, les traitements se font très vite et dans de très bonnes conditions, avec des matériaux et du matériel high-tech. Et donc, on prend en charge l'angoisse du patient, l'anxiété, la douleur et tout ça. Donc, ça se passe vraiment très bien. Donc, il y a moyen, pour les gens très riches, il y a moyen de les anesthésier totalement. Mais bien sûr. Il y a même l'anesthésie... il y a une anesthésie mais c'est total, mais avec un gaz, on met un masque et on anesthésie le patient pendant 1 heure, 2 heures, le temps de faire le travail. Puis قالك اسكو لي باغ اوبليجي افون لي فاسيت بالنسبه للناس اللي سنانهم عوجين كيفاش كومون فو بروسيدي باش تقادوا لهم السنان العوجين؟ je te dis mon avantage c'est que je suis orthodontiste. فاش كيكونوا السنان عوجين بزاف il vaut mieux faire de l'orthodontie avant. Donc il y a plusieurs techniques d'orthodontie. L'orthodontie est rapide, donc au bout de 3 mois, 4, 6 mois, on peut aligner les dents de telle sorte à les préparer pour les facettes. Si on fait pas l'orthodontie, on est obligé de trop tailler les dents parce que ما يمكنش تسنان مراكبين ودير les facettes. ما يمكنش. إلا بغيتي تجيك تستيفى مقادة خصك تنجر الماكسيموم. داكور. وإلا جريتي الماكسيموم السنة إلا تبردات بزاف. Mais oui, ça fait. Imagine 2 dents qui se chevauchent. Pour avoir l'alignement, il faut sacrifier la dent qui se chevauche le plus. Donc, si tu la tailles trop, tu dois la dévitaliser. Si tu la dévitalises, il faut faire une couronne. Et en plus, les facettes ne seront pas montées sur de bonnes bases parce que quand on a les axes des dents qui sont bien alignés, كيجي له اليود سمايل فريمون زوين. مقادو مستف ملي كتكون السنة على باز عوجة غير بحال هادشي اللي كنشوفو حنايا السنان مصوبينهم في دبي وما عرفت عند من ومسندرين كاينه ولا لا؟ فوالا اكزاكتومون. انا دابا je refuse de faire ça. C'est vraiment les dents se chevauchent vraiment d'une manière très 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 nette. Je passe par traitement d'orthodontie. Des fois, je fais des primes mais vraiment très sacrifiés sur l'orthodontie pour préparer les dents aux facettes pour avoir un bon résultat. D'accord. واخا سمعي لي قالت لك سلام مايا. سلام دكتوره، انا عندي الفك السفلي عندها لا مشوار التحتانيه شويه عوجه باسكو خارجه شويه من بلاصتها بسبب واحد الدرسه زولاتها في صغرها. واش كاين شي حل؟ Mais bien sûr, il y a une solution pour tout. C'est ce qu'on appelle la classe 3. C'est la mâchoire inférieure à la mâchoire supérieure. Donc, on les traite orthodontiquement, on la traite. Donc, on traite les mâchoires ou les dents orthodontiquement. وكنقادوا العضه هذيك الساعات كنديروا لي فاسات باسكو الا كانت العضه عاد كتشوفي اش غديري. داك وي عاد كنديروا لي فاسات باسكو العضه باش l'orthodontie l'orthodontie كتقاد الفك كتقاد لا مشوار. مي بيان سور والله ما كنت عارفه هادشي. واحد سي surtout
Oui, surtout chez les enfants, mais c'est les enfants, on fait de l'orthopédie dentofaciale. On agit sur le fait, sur les dents, sur les mâchoires et sur les dents. On peut agir sur la position de la mâchoire. Alors chez les adultes, on fait de l'orthodontie. L'orthopédie, on peut plus agir sur l'os. Mais en déplaçant les dents, on peut améliorer la position de l'os. داكوغ فهمتي اختي واخا قال لك بوغ قالت لك واحد السيده صوبات اون بوش دايره دي كورون في باريس elle veut refaire داكشي كوريكتومون هنا في المغرب واش الثمن ديال باريس هو الثمن ديال المغرب Ayant travaillé, moi-même j'ai travaillé pendant 12 ans à Paris, à Montparnasse. Non, c'est pas le même prix. Ici, bien sûr, c'est moins cher qu'à Paris. Bien sûr, ok. Quel est l'intérêt des facettes Quel est l'intérêt des facettes si on fait de l'orthodontie? L'intérêt des facettes si on fait de l'orthodontie, c'est que des fois, comme j'ai dit, même si on fait de l'orthodontie, il y a certains patients qui ont des dents petites, des dents, la couleur d'yalom mazouinèche, la forme d'yalom, elle est très carrée, par exemple. C'est pas très esthétique. Donc là, on améliore la forme et la teinte en faisant les facettes. D'accord. عرفتي كانت عندي اون كوزين كانت دايره السلك شي 10 سنين ولا ما عرفت شحال هي دايره السلك والله ومن حيدوا لها السلك طاروا لها دي بو دو سي دون طروهم من سنانها ça m'étonne pas. Ça m'étonne pas. D'accord. Ça m'étonne pas du tout, non. C'est normal parce que ça fait les mailles s'est décalcifié ou donc il est devenu très fragile et du coup quand ils ont débagué, ils ont enlevé les braquettes, les mailles a cédé avec. Exactement, c'est ce que des fois il y a même la carie qui se crée autour des bagues. واخا قال لك واش كاين شي حل للفلجه انا واخا كتحمقني الفلجه هذه وي بيان سور شنو هو الحل ديال الفلجه deux choses l'une on fait de l'orthodontie pour serrer l'espace on pose des facettes ça dépend aussi de la taille des dents ou ça dépend de la taille de الفلجه aussi d'accord attendez je vais vous montrer je sais pas si j'ai oui انا عندي واحد لاباسيونط عرفتي فما كله في الجات جات بغات دير لي فاسيت قلت لها ما يمكنليش خصني دابور نسد باسكو سينو غادي يجيو لي دون كبار دونك سي جو في لا مونطري تو فوار سي اكستراوردينير وي صيفط لي عافاك هاد لي فوتو انا غندرق ليها وجهها ولا عندك غير لي فوتو د السنان صيفطيهم ليا D'accord, je dois me déconnecter peut-être. Je vais voir. Ah oui, les prix des couronnes. Les prix des couronnes, تقريبا من إلى les couronnes normalement ça dépend, il y a des couronnes en zircone, des couronnes en est-ce qu'on dévitalise la dent ou là, mais il faut compter de 4000 à 5000. De 4000 à 5000. بالنسبة للناس اللي عندهم mais une couronne qui dure 15 ans, hein, c'est pas une couronne اللي طاح لك من هنا عام ولا عامين ولا 4 سنين. garantie 15 ans, ouais. D'accord. قال لك الناس اللي عندهم لا مâchoire supérieure خارجة واش ça existe بعدا لا mâchoire supérieure خارجة Oui, bien sûr, c'est ce qu'on appelle les classes de orthodontiques. D'accord. Oui, ça dépend aussi il y a de degrés de l'avancement de la mâchoire. Si c'est de 1 à 3 degrés, c'est OK. On peut camoufler avec les dents, traiter les dents, pour camoufler de la mâchoire. Mais si fait à 4, 5, 6 degrés, il faut faire de la chirurgie. D'accord, ok. واخا واحد السيده قالت لك واحد une incisive de lait abîmée qui ne tombe pas, est-ce que c'est trop tard? Alors, une incisive de lait qui tombe pas. Ça doit être gênant esthétiquement parce qu'une incisive de lait. Donc, ce qu'il faut, il faut l'enlever, faire un implant parce qu'un jour ou l'autre, de toute manière. D'accord. قال لك comment bien entretenir la gouttière mis à part le brossage quotidien pour qu'elle dure dans le temps car moi je grince les dents durant le sommeil. انا كندير هذاك عرفتي كندير البيكربونات دو صود. كندير نص معلقه بيكربونات دو صود وكنخليها فيه. C'est quoi la question? La question elle est la gouttière, le nettoyage de la gouttière. C'est un nettoyage normal avec du dentifrice, bain de bouche des fois on la trempe dans du bain de bouche puis c'est tout hein, il y a pas d'entretien spécial. D'accord. باش نزيدو نقراو شويه. Oui. J'ai la mâchoire qui fait un bruit quand j'ouvre la bouche pour manger. Mon dentiste ici au Canada m'a dit que ça va s'arranger avec le temps mais ça fait déjà 3 ans. C'est quoi le problème? Oui, c'est un claquement articulaire. C'est un claquement des articulations les كاينين فوق الودن on les appelle l'articulation temporomandibulaire l'ATM. C'est à cause d'un problème d'occlusion. La ما كانتش مقاده ou ça cause un problème au niveau des articulations. Donc il faut Allô معاك Oui, il faut voir un petit peu le claquement quand est-ce qu'il survient lors de l'ouverture de la mâchoire ou de la fermeture. ملي كتكون كتاكل Oui,
parce que le trajet de la mandibule يعني هذا الكلاكمون نشوفوا واش كيكون فاش كتسد ولا فاش كتحل باش نشوفوا لا بوزيسيون ديال لو كونديل ديال لا مâchoire وديك ساعات on va voir est-ce qu'on peut faire une gouttière de relaxation ou là une gouttière de surélevation. Il y a plusieurs gouttières en fonction de la position. لأن الناس ils ont des problèmes de mâchoire. أنا ما كنتش عارفة بأن لا mâchoire فيها المشاكل بهذه الدرجة. Et oui كلشي العضة إلا ما كنتش مقدرة ça peut donner des maux de tête, ça peut donner des migraines, ça peut donner des problèmes. Ah oui, ça peut des problèmes au niveau des cervicales aussi. واخا سؤال بالنسبه للناس اللي كيشكي بزاف الناس دابا كيحماقوا على لو بلونشيمون شنو هي لا ميور تكنيك باش نديروا ان بلونشيمون بلا ما نتعداو على لي ديالنا je vais te dire quelque chose à Maya, moi qui suis dentiste, j'ai pas encore mis les facettes, je vais les mettre bientôt. J'ai fait le blanchiment 2 fois. J'ai fait le blanchiment 2 fois dans ma vie parce que je connais la gravité du produit du blanchiment. C'est un produit qui attaque l'émail, hein. C'est un produit, c'est un acide en fait. Au plus tu as un résultat rapide, plus la concentration de l'acide est grande. D'accord? Et donc, il vaut mieux faire un blanchiment soft, avec une concentration très faible et progressif. Les meilleurs, à mon avis, c'est le blanchiment à domicile. Tu fais des gouttières avec le produit de blanchiment 4-5 jours et tu as un très bon résultat. Tu n'attaques pas très bien. Oui, partout, même en Europe, les grandes surfaces. كدير داك كريس ولا كريست راه كيتباع كديري بلانشيمون في الدار en 5 jours ولا en 6 jours ياك. Ouais, mais ça dépend. Il faut voir la concentration ديال le produit et tout ça. Donc. واخا واحد السيده كاينه في باريس قالت لك بغات تجي المغرب بغات تشوفك باش تصاوب السنان. Ça prend combien de temps? تاني على حساب ياك خاصها تتصل بك. إلا كانوا سنانها نقيين بحال ديالك pas de problème. Il y a peut-être juste un problème de gencive. On peut faire de la gingivectomie au laser. Il y a pas de souci. En 48 heures, elle peut avoir son lieu de smile. Mais s'il y a des soins à faire, des caries, des problèmes parodontaux, يعني التمريضة, il faut un petit peu de temps. On peut pas poser des facettes qu'on veut des facettes et puis je lui donne une garantie de 10 ou de 15 ans et puis je pose des facettes sur une surface pas assainie, pas saine, donc ça dépend de son état. D'accord. واخا لا جونسيف منفوخه شنو هو الحل ديالها وسمحي لنا برصناك. Il n'y a pas de souci. La gencive منفوخه, donc il faut voir d'abord faire un détartrage parce que quand il y a du tartre ça cause une inflammation de la gencive. المرحله هذه c'est très dur. Ah. Il faut faire un détartrage, il faut nettoyer et faire un traitement avec du bain de bouche. S'il faut un antibiotique, on donne un antibiotique. Une semaine après, on réévalue. Il faut la gencive. Si jamais il n'y a pas d'amélioration vraiment nette, il faut voir s'il y a un problème parodontal généralisé ou la chose. Donc, mais la majorité des cas, c'est un problème de tartre. Il faut faire un détartrage, il faut assainir, parce que les gens, ils se brossent pas très bien, et puis ils font pas de détartrage. D'accord. Voilà. D'accord. Ok. تسنزين نقرا شويه. بون دوينا على البلانشيمون دوينا على لي دونتيفريس كلهم كيتشابهوا. لورتودونسي ثاني سا ديبون دي كار ما يمكنش لا تعطيكم ثمن وهي ما شافتش الفم شحال فيه ديال تماره. Exactement. Il y a des traitements qui durent 6 mois, des traitements qui durent 1 an. Mais les traitements indiens, ils durent maximum 1 an et demi. Dans les cas très, très sévères. Parce que j'utilise des techniques, toutes les techniques d'orthodontie, l'orthodontie linguale, les gouttières, self-ligating brackets, c'est-à-dire les brackets autoligaturants. Avec les brackets de dernière génération, les traitements sont plus rapides qu'avant. Mais j'ai des traitements, les nesquettes, de l'orthodontiste qui veulent 3 ans de traitement, 2 ans et demi de traitement. Là-bas, il y a des brackets très rapides. D'accord. والسنان اللي كيتحركوا ça existe سنان كيتحركوا. Ah oui, donc c'est un problème parodontal, c'est un problème de maladie ديال le parodonte. Le parodonte, c'est le tissu de soutien de la dent. مكون من la gencive ومن l'os ومن le ligament اللي كيربط الجدر في العظم. Donc هذا le parodonte مريض. Donc ou la dent كتحرك. Donc il y a plusieurs types de parodontopathie. Donc il faut voir le type de parodontopathie et faire un traitement. Quand les dents bougent, ça veut dire qu'il y a un problème ديال العظم مريض. Donc je pense qu'il y a des antibiotiques. Oui, exactement. Il y a un curetage parodontal. Il faut faire il faut dégager la gencive ou cureter la surface de la racine. Pour l'assainir. Anesthésie générale. Mais c'est général, une anesthésie tronculaire qui dure longtemps, assez longtemps pour pouvoir faire de l'intervention. واخا قالت لك واش est-ce qu'il y a une autre solution pour une ligne déformée à part les bagues?
Ben oui, il y a des gouttières d'alignement. Il y a ce qu'on appelle كاين les لي غوتيير aligneurs. اللي ولاو دابا لي غوتيير Ah, les aligneurs. شحال Ils disent كيديروا هذوك لي align. زالينيور شحال Alors, ça dépend aussi du traitement, parce que ça dépend du problème de base. Pour des petits problèmes, il faut compter 16 000, 18 000 dirhams pour des petits alignements. En bas, plus la durée est longue, plus le nombre de gouttières est grand, et plus ça chiffre. واخا قالت لك depuis que j'ai mis l'appareil dentaire pour aligner mes dents et ma mâchoire est bloquée. J'étais sur l'ostéopathe et pas de résultat. S'il te plaît, est-ce qu'il y a une solution? Des fois, il y a le traitement d'orthodontie qui cause le problème بعد de المرات اللي كيديروا l'articulation. لي باك كتبلوكا لهم لا مâchoire. Parce qu'ils utilisent des élastiques, ça arrive, ça peut arriver. Parce qu'il y a des patients qui ont une laxité ligamentaire, une laxité, donc la mâchoire. Donc il faut voir l'état des dents bêta, l'état de l'occlusion et aviser pour voir quelle gouttière il faut faire. Est-ce qu'il faut, améliorer l'occlusion avec l'orthodontie, s'engager sur une gouttière. Donc c'est au cas par cas. Je ne peux pas dire sans avoir vu la patiente. شوفي لي si la personne عندها un granit, c'est quoi un granit? Un granulome. ما عرفتش هادشي اللي كتب لي مون امي جو با كومبري Non, واخا. un granulome. شرف السؤال ما واضحش، عاود طرح السؤال. حاجه اخرى مهمه، لو ديشوسمون، شنو هو الحل ديال لو ديشوسمون؟ Le déchaussement, ma chérie, باسكو حتى ما سور malheureusement. الا سو بروبليم جو بونس افيك لا سيغاريت اوسي كتاثر على اللثه ياك. Non, pas tant que ça. D'accord. Le problème le déchaussement, c'est l'hygiène. Des fois, c'est génétique. Et quand il arrive, parce qu'il y a, c'est la greffe gingivale. On prend des lambeaux de gencives et on les greffe. لا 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 Voilà, بلاتي هذه خاصك ديري مجهود وقولها لي بالعربيه. la greffe gingivale, c'est زرع اللثة. اش كديروا؟ كتهزوا شي طرف من اللثه من شي قنت وكتعاودوا فوالا من تزرعوه. الداخل. فوالا كنغطيو به لي دون اللي وكتعاود ويا لو كتخيط اللحم كيتخيط مع خوه. oui, bien sûr, juste la muqueuse. Oui, tout à fait. هادشي الا الموضوع بقى كيرجع بزاف، يعني الا بقى لو Voilà, ديشوسمون وإلا بزاف. كان très inesthétique, surtout فاش كيكون في les dents antérieures وكيبان في الضحكة. ديك الساعات on le fait. واو. داكوغ، كنظن بلاتي نشوف مون امي اش قال. خليك عافاك ما هي لو نون دو، انا غنحط لكم سميت الطبيب، غنحط لكم الادريسه، غنعاود نقول لكم الثمنات، كلشي غنقول لكم الثمنات ما بين 4000 درهم الى 6000 درهم للسنه بوغ هاد لا كاليتي هادي اللي هو لو لوكس ديال السنان. هادشي راه اخر ما كاين في السنان، سي لو سمايل ديزاين. مايا ديالك انتيا ديالك نورمالمون راه سي 1000 اورو. ورا قلتها لهم في الاول يا 3 زون راه سي 1000 اورو السنه. جو سي قلتها لهم. فوالا قال لك الا دي غرانيلوم. سي كو لو غرانيلوم ولا غرانيليوم؟ Granulome, à quel niveau? Il faut voir à quel niveau. À ce moment-là, par exemple, au niveau de l'apex d'une dent, il faut faire un traitement canalaire. Et à le traitement canalaire شنو هو كانالير؟ traitement canalaire يقتل العرق. يقتل العرق. فاش كيكون هاد الغرانيولوم فاش كتكون اون انفيكسيون ديال الكانال الجدر. Donc il faut retraiter le canal, تحل la dent, mettre un produit pour que le granulome se résorbe, ou ça prend un peu de temps pour qu'il se résorbe, 1 mois, 2 mois en fonction du cas ou de la taille ou d'akshi. Après quand il se résorbe, كنسدو le canal ديال la dent. إذا ما كانش كتحرك، إذا ما كانش كنسدو بعد on fait une couronne من فوقها. D'accord. سؤال، le problème ديال le déchaussement il est aussi héréditaire. Ça dépend à quel moment il survient le déchaussement. كيفاش à quel moment زعما من ديما ساعه الواحد كتهرب انا كون جيتي انسانت وقعت لي في الشهر الاخر ديال الحماله. Ça peut être hormonal, ça peut être dû à l'hygiène, ça peut être effectivement génétique, tout à fait. D'accord. مون ديو اوكي. اختي الدكتوره شكرا بزاف بزاف بزاف. افيك بليزير مايا، افيك عافاك. بليزير. صيفطي لي هذوك الشيء اللي قلتي دابا، صيفطيه لي تو تسويت باش نكمل مع الناس لي ديتاي. شكرا بزاف بزاف بزاف. باي باي، سلامه. نضيت لكم القضيه، قديت لكم الشغل مع النغل. J'ai été voir différents dentistes en Espagne. Oui, انا جو بونسي كو زعما استحشام على سيجاريت كتاثر على لا جونسيف على انها كتهرب، مي دابا ملي قالوا لك سي هيريديتير اوكي داكور.
بزاف غنهضروا على البزيزلات بلاتي كنكملوا الموضوع د السنينات. دونك كيف قلت لكم لي فاسيت ماشي كنعيق عليكم، غير انا هادشي اللي درت غنقولوا لكم. الله يعطيكم السر، ما تبقاوش محسوسين في هذه المواضيع، الله يسهل لكم. هاد الطبيبه هادو ماشي حيتاش هي وعماد غندور كان هما باغمي لي غار بيرسون، وبصراحه هما الوحيدين اللي كيديروا هاد الخدمه المغيزه. فوالا من الاخر. فوالا السنه راه مرسومه، ها الا شي دوك التصاور اللي حطيت لكم راه كتبان لكم السنه اون ديري ناتوريل، فيها بحال دي زومبرينت، فيها بحال لي ستري، فيها مخدومه. عرفتي انا ملي السنه كتخرج من الماكينه كيشدها وكيجبد ديبو د الصباغه وكيبدا كيصبغ لتحت شويه بالصفر، دار شويه د الزرق والله باش وعاد خشى في واحد الفراد، وعاد من بعد بردها في واحد البرودوي، عاد من بعد وعاد لو كولاج. سي تو ان طرافاي. وي هاد لي دون ديالي انا هادي 3 سنين كل وحده كدير 1000 اورو. الا مشيتي درتوهم في كان عند طبيب غيديرها لك ب 1000 اورو الوحده. ما تكونوش سمحوا لي ما تكونوش محسوسين ارجوكم. حيتاش كاين بنادم محسوس، كاين بنادم اللي غيقول لك وانا او كونترير. انا شوفوا راه ما حطيت لكم تصاوري في تو لي زيتا الا باش نقول لكم راه والله الا ما في اشونجي مني بدلت سناني. مون سورير ايتي راديو، j'avais confiance en moi 200%، ماشي في 100%. داكوغ انا غنعطيكم لي ديتاي كاملين ما سميتو. وي دونك قلت لكم ما حطيت لكم تصاور ديال كل شيء الا باش نشجعكم على انكم تصاوبوا فمكم. والله عرفتي شنو هي سنينات مقادين؟ شوف بيناتنا حتى في الخدمه سا توفر بوكو دوبورتونيتي افوار ان سورير راديو. كتهضري مع شي واحد بغيتي يخدمك في الشركه، لو سورير ديالك كيعطيك الثقه في النفس، tu peux convaincre plus. وتخيلي غادا تخدمي وسورتو التوجيهه، راه عندك السنان، الضفار، الصباط، الصنداله اللي لابسه، كنتي لابسه صنداله رجليك كيفاش مقطعين، الصباغه كيفاش محطوطه، يديك الضفار كيفاش مقطعين، كيفاش شناتف كاينين ما كاينينش، بحال سنانك، ودنيك فيهم شويه د الليموني الله يعطيك العفن، مسحوا ودنيكم منين ندوز الخرقه والصابون في ودني وننشف مزيان وزيد وزيد وزيد. التوجيهه راه هي كلشي. ما يمكنش واحد غادي مقلق غادي كيهضر معاك والطرف د الليموني كيبان لك في ودنيه وقال لك ما عندوش الزهر في الحياه. واحد غادي خدام ضفارو كابري ليه ب 6 سنتيمتر وفيهم الكحوله وقال لك ما عندوش الزهر. هو ما فهمش علاش الناس بغاوش يخدموا بنادم حكار. اخويا راه ليماج اللي كتعطي كتشجع الواحد على انه يخدمك معاه ولا ما يخدمكش معاه. هذيك العقل خاوي بلا ما نهضروا عليها. وعطنا غد عطيونا غد توجيهه مقاده اساسيه في نجاح الانسان. جو سوي ديزولي. عطوني دابا جوج الناس، نتوما احقر واحد فيكم كيتفرج، نجيب لك جوج الناس. نجيب لك واحد السيده مثلا غطيب لك في الدار، غنجيب لك وحده مشقشقه ما كنهضرش على الزين ولا على الخيوبه، سنانها نقيين واخا كاع مراكبين نقيين، ضفارها نقيين، شعرها ما كيبان لك نقي، ودايره فولار نقي ماشي فولار مزيد حامض، والطابليه ديال الكوزينه اللي كتلبس نقيه ومصلوحه ولابسه الصابون والتقاشر نقيين بيضين ديال الكوزينه. وغنجيب لك وحده كي لو كونترير دو تو سا. شكون غتخدم ليميت كو هذيك المعفونه يمكن كطيب 2 مرات احسن من ديك الاخرى اللي كتشعل، ولكن غتاخدي هذيك اللي كتشعل. الله يعطيكم السر. مالي الله يحسن العوان، حنا في المغرب درهم الصابون كتفوتك لديك الجهه. وكنت قلتها لكم شحال هادي وكتعطيو. تخيلوا في 2020 كتعطيو تبريرات على الخنز، كتعطيو مبررات، كتبغيو تبرروا ان الانسان الا كان مسخ واختي الله يكون في العوان. شوي ديزولي. شتي في الكريم راه كاينه العوينه، ما كاينش شي كريم ما فيهش عوينه. واش ديك العوينه تشدي بها سطل وتسخني غير نص مقراج ديال الماء ياك، وتخلطي داك السطل ويولي عندك سطل ديال الماء دافي، وتدخلي الكابينه اللي كيدخلوا لها 20 ماشي مشكل، وديري صنداله الميكا وتشدي فوطه ميم با فوطه، تشدي خرقه وتحكي فيها صابونه ودوزيها على الجناب، فهمتي؟ غدوزيها وتكبي عليك سطل ديال الماء. وما كاينش مبرر للخنز وما كاينش مبرر للوسخ. صافي ما قلت حتى شي عيب. الواحد يكون داير جنابو ما فيها لا مرفح لا ما مرفحش، لا عنده لا ما عندوش. انا كنعقل كانت خدامه عندنا واحد السيده الله يذكرها بخير، كنعقل عليها ام الزهره، عمري ما ننسى. عقلتي على ام الزهره عمري ما نسيت هذيك السيده. بقات معنا شي 10 سنين لا شي 5، المهم طولات معنا.
كنعقل ما كانت باسكو هذيك ما كانتش كتبات، وكانت ساكنه في شي بيت مع الجيران. عمرنا ما شمينا بعدا النقا ديالها يحكى عنه. راه بنادم نقي ما بقاتش في لي موين، ما كاينش مبرر ديال الله. انا بعدا ديال الله يكون العوان في الخنز في بوخنوز ما تدخلش ليا مع راسي، ما تدخلش ليه، لا اتقبل ذلك. عمرها ما تدخل لي مع راسي. نتوما الهضره عارفين فين غاده. بنادم حامض او عباد الله، بنادم خدام النهار كله، نقولوا يا خويا كاع ما عندكش ومعكاز وانت اصلا معفون. ندخل الكابينه اللي عندي في دارنا، هذيك الكابينه انا نقول لكم كابينه بلديه حاشاكم بالبلديه، وديك السطيله الصغيره فيها طرف ديال الصابون. غتشري من عند البيسي غتقول لها عطيني درهم الصابون البلدي وخرقه ياك، وغدوز بها هنا ودوز بها هنا ودوز بها مناطق اخرى. ما يمكنش تشلي الرجل، ما يمكنش. الا درتي هكا دوز كلشي كب عليك السطيله ديال دكتور الله يسهل عليك. صيفط لي هذوك الشيء اللي قلتي لي لا ماشي اللي كتصاوب فيها السنينه. الله يكون العوان. شتي بنادم كيعطي مبررات اختي. بنادم يجينا يقبسني بريحه الخنز ويقول لك ما عندوش فرص العمل، ما تحتش ليه فرص العمل. واخويا راه نورمال ما تحتك فرصه العمل. غادي بصباط كله عامر طين وتراب. اخويا نهز معايا فويلير ولا نهز معايا شي فويطه ولا شي شيفون، ومنين نقرب نوصل عند سيدي غنخدم معاه نضربها فركه الصباط. نراقب يديا نشوف ضفاري كي دايرين، نشوف التحسينه مقاده اييه نشم. راه كاينين دوك القرعه ديال الريحه صغيورين بحال هكا دايره درهم، ساشي دايره درهم عند البيسري. وندوزها بحال هكا ونمشي نستقبل المستقبل ديالي. لا كلاو ليا الوجه. ديك العام ملي هضرت على النظافه في شي بعض الاماكن قالك سبيتي المغربيات وسبيتي خواتاتك المغربيات وقلتي عليهم مسخات وخانزات وحامضات. كاينه واحد الفئه اللي وي انتما خرجوا شوفوا، خرجوا للشارع وشوفوا. كاينه واحد الفئه مفرطه بزاف في راسها، عيالات ورجاله. ايه الواقع. واحد السيده يلا واحد السيده يلا فاقت قالت لك سلام مايا اش درتي لسنانك ساعه وحنا كنهضروا مع الطبيبه وعاودنا درت قصه على هذا الموضوع هذا. لو بوتوكس دو فرون سي انا بعدا كنحماق على شي حاجه سميتها البوتوكس دو فرون. دايوغ بدا كيطير شويه ولكن مزيان، انا كيعجبني هكا باش نقدر نخنزر على خاطري. نهضروا غير على العراس. شحال من مره في العراس كيكون شي سربي وكيكون شي تريتور واعر وكيجي السربي كيحطك الطبسيل وي شحال من عرس كتكوني معروضه فيه كتجي شي دريه مراهقه مهمني لبسات التكشيطه ما ضرباتش ليها، ما غسلاتش ليها، ما ضرباتش ليها ديودورون. العرس كله وهي قابساك بحال هكا. كاين عيرات بعقلهم ثاني لابسه تكشيطه عارقه فيها في 2006 وما داتهاش البريسينغ لان في التكشيطه فيها الحجر وما قداتش دير البريسينغ. لبساتها عجبني في 2009 عرقات فيها تاني. وهي دابا العرق مع كيديروا بعض المرات ولا كتكون دي فوا الريحه مجهده ولا الديودورون ما كيكونش زوين. اش كيوقع؟ كتبقى ديك التكشيطه كتشرب ريحه العرق وكتجي كتلبسها لك في 2020 في شي عرس. ندور فيها ومن بعد تسمى مايا عاجبها راسك، واش كتحب لك راسك توا من تواضع لله رفعه. كلنا ولا تاع شهر على مالك انت ما كتعرقيش. اختي كنعرق ولكن ما خانزاش. كنعرف السطل والماء وكنعرف شنو هو الصابون. يغمى عليك. بعد انا هادي انا جو بوستي تو سا دكتور. شوفوا شحال زوينه هاد الستيفه عجباتني. هادو سنانها الناس اللي كيهضروا على الفلجه. واو شوفوا شحال سي ناتوريل. انا اللي كيسطيني في هاد لا تكنيك هادي ديال لو لوكس ديال لي فاسيت هي لو ناتوريل. انا شكليت كليت لي نام. C'est beau, hein? Le résultat est trop bon. الله
الا تلاقات بارفان مع العرق دابا لا انا صافي انا كيخصني السوارت وخصني البصله. عرفتي دوك اللي كيبانوا لنا في لي دوكيومونتير ولا كيشدوهم مسلمين، انا ديك الريحه ديال البارفان. اما الا كان بارفان ديال ريحه العود مع ريحه العرق كيشدني احساس بالانتحار. لو دوبل مونطون دوينه الصراحه. لو نون دو دكتور عافاك دكتور امينه العمراني. انا غنحط لكم غنسالي لو لايف وغنبوست لكم لي ديتاي كاملين اون ستوري. الله يسهل عليكم صبروا شويه. وحده قالت لكم كترقع مسكينه انت من صحابات خنيز، انت من صحابات ريحه العرق فوق منها ضوء فوق منها الريحه ديال العود، وانت عاجبك راسك عرفتي ما كتقشريش ما كتنفنفيش كتقولي للدريات حيدوا خليني نتمشى عندكم نتمشى وتيدوز من حداك الكلب يولي يقول مياو. مي سي اور بري الظريفه كيسكي اور بري نو بيناتنا زعما الواحد يهز كريدي ويصوب سنانه وحق الله العظيم. شتي ملي كتكون عندك التستيفه ديال السنان زوينه وكتكوني نقيه وعندك شويه ديال الذوق وعندك التعامل مزيان وكتكوني كتخدمي في هذاك الشيء اللي كديريه مزيان، غتخدمي في بلاصه مزيانه حيت عندك ثقه في نفس، حيت توي بشوشه، الضحكه ديالك كتفجع القلب ملي كيشوفوك الناس كيبغيو يتعاملوا معاك. زيدي على هاد الظرافه وزيدي معاه التعامل، بنادم كيثيق فيك، الباترون ديالك غتثيق فيك، غتبقاي شاقه طريق مزيانه وزوينه بغيتو ولا كرهتو. هذا انا مقتنعه بهذا الواقع. من ديك الخدمه غديري تخلصي الكريديت السنان وديري كريدي ديال الدار، واخا انا جو سوي كونتر لي كريدي ولكن تقدروا ديروها. السنان والتستيفه نقيه وزوينه والقلب يكون زوين وبنادم يكون راسو صغير ويكون يعني متمكن في الخدمه ديالو، ديري الفلوس اتوكلوا على الله. يكونوا ناضيين حيت راه كيأثر على الصحه بيان سور. نهضروا على البزيزلات. اوكي نهضروا على البزيزلات. اش كنقولوا لو بري ورا دوينه، لو بري دوينه واش غنبقى نهضر عباد الله طيبتوني. ان بو سورير نا با دو بري والله العظيم. ايه نسيت ما نقول لكم، عرفتي بعدا واحد لا فيديو ديال واحد بلاتي شفتوا لا فيديو ديال واحد البنت في قسم كتقول الاستاذ ديالها ما يعرفها كضري لنا على الكرش. ما دريات كيسوا عليا يلا كنهضر على البزيزلات. وي انا ميسا عاودتهم هذه 10 سنين. انا من ديما ما كانش عندي شي صدر ولا شي، كنت على قدي داكوغ ماشي اون غروس بواترين ولكن بوترين ماشي شي حاجه واعره. المهم مني حملت وردات بنتي بيان سور ملي ساليت الرضاعه اكتشفت واحد الاكتشاف. صحابات لا انا الرضاعه بقاو لي بزاز لي زوينين، اختي داكشي كيخصك، انا كنهضر على داكشي اللي كيخصني وعلى الاكثريه ديال العيالات اللي كيعانيو منه. الرضاعه مده طويله كتخسر لك لسان وي، لان لابو كتجبد وكتهبط. عامل الجاذبيه لابوترين كتهبط. دايوغ صحابات البزازل الكبار راه كلهم كيهبطوا كيهزوهم بحال هكا، وملي كتكون في الحمام كتهزها باش كتحك. عادي جدا ما نحشموش من بعضياتنا. دونك قررت واحد النهار دايوغ احتفل معايا شرف بعيد ميلادي اللي قبل ما ندير البزيزلات. شرف شاشا ناري غنتحر عند من صايبتي سنانك ولا ما يمكنش نكون نطلع معايا الطبيبه ساعد المكان ودابا كتسوليني هذا السؤال. نتوما زهركم حامضه فاشله فلفله مشويه. المهم قررت انني نصوب ميسا. كنت صوبته مع دكتور قسوس سي محمد اللي كان حدا كلينيك ليتورال هذه 10 سنين داكوغ. وكنت صوبتهم من هنا، يعني كيحلوا لك لي زيسيل كيحلوا من الابط، ومن تما كيخشيو لا بروتيز مامير اللي كتكون سو لا غلاند مامير. يعني بهاد الطريقه هذه تقدري ترضعي بدون حتى شي مشكل. الرضاعه الى يعني كنت قلت له انا باقا
باقا صغيره، قلت له ما عرفتش واش غنعاود نولد ولا لا، بغيت شي طريقه باش نقدر نرضع من بعد، ما نحرمش انا بنتي من الرضاعه الطبيعيه حيت مصاوبه بزازلي كوميم لا. اي دونك قال لي راه هاد لا تكنيك هادي اولا كتخلي ان لو سان ديالك ما فيه حتى شي سيكاتريس، لا لتحت لا الفوق لا حتى شي بلاصه. لا سيكاتريس اللي كتكون راه خط بسيط. ما عرفتش باش نوريكم ولا لا ما نقدرش، بغيت نوريكم ولكن ما عنديش كيما لابساش باش نوريكم، ما لابساش سوتيام باش نوريكم. لا اش من sous la glande mammaire, sous le muscle, merci. اي مايا بخير حبي صافا الحمد لله. اي دونك بهذه الطريقه هذه هي كتضر بوكو بلوس كو الطريقه الاخرى اللي كيحلوا سوا من لتحت ديال لو سان سوا من لو ماملون. هاد الطريقه هذه كتخلي بان من لو لوندومان تنا اوكين سيكاتريس، لا سيكاتريس الوحيده كاينه في الاباط ديالك، وكطير كتمشي كتبقى واحد الخطيط رقيق ولكن كيبان بحال هذوك الخطيطات اللي كيكونوا في الاباط. بالنسبه للبنات اللي بيضات اللي لابو ديالهم بيضه ما كيبقى يبان والو، بالنسبه لي سمرات بحالي كيبقى واحد الخطيط. مي خاصكي فريمون تكوني بحال هاد البوزبال اللي كيتفرج بنادم باغي غير فين يشد باش يبان ليه داك الخطيط. اي اونكور داكور. لو بري في ديك الوقت سا كوتي 45000 درهم في ديك الوقت. اليوم ما عرفتش شحال الثمن، ما نكذبش عليكم. بيان سور لا سيكاتريس كتبقى، وي دونك شوفوا الله يعطيكم السر. بالنسبه للاطباء راه كل واحد ومع من غيرتاح، راه ما يمكنش لك تمشي عند طبيب واحد وديسيدي انك غادي تمشي ديري عنده لا شيروغي. راه الناس كيشوفوا الطبيب 2-3 ديال الطباء عاد كيشوفوا فين غيرتاحوا فين من غيتيقوا 100%. انا دكتور غسوس عزيز عليا وصوبت عنده شحال من حاجه و زعما سانسيرمون جو نو ريغريت با، حتى هي من الحوايج اللي الحمد لله وغيرات لي حياتي هما ميسا. عمري ما كنت غادي نكون فرحانه، عمري ما كنت غادي تكون فيها الثقه في النفس كل كنت خليت دوك 2 فليفلات اللي كانوا عندي بكل صراحه. حتى في حياتك الشخصيه، في حياتك الجنسيه مع الزوج ديالك، حياتك غتغير. فيروز فيروز اوفيسيال وي هذه 10 سنين واش رضعتي من بعدها؟ وي من بعد 6 سنين من مورا يمكن 5 سنين من موراها ولا 6 سنين من موراها رضعت، حملت ورضعت بنتي. كيفاش شحال من حاجه ومن فراسك شفتي فراسك. ماشي شحال من حاجه، لا بوتوكس كنت درت هو الاول اللي بديت عنده البوتوكس. درت عندهم دي سوان، درت عنده اللازير. كان ديك الساعه باقي اللازير اللي كيوعد، اما دابا ولا واحد اللازير جديد. راك عارفين لا تكنولوجي عام من مورا عام لا تكنولوجي كتغير. اما ما صوبت عنده كرش، ما صوبت عنده نيف، ما صوبت عنده فم، ما درت عنده ليبو. عمري ما درت لا ليبو، عمري ما خشيت شي حاجه في مون كور ابا هادشي اللي كنعاود لكم عليه. الا بغيت ما نديرش سيليكون ندير شد التدي، كاين شد التدي ولكن التدي خاصكم تشوفوا الطبيب. لا ماشي شيروغي، نو ماشي شيروغي. لا سول شيروغي اللي درت هما لي سان و سي تو. لا شيروغي غير لا باترين. لازير دو كوا الزغوبات. شنو الماده اللي مصنوع منها؟ سيليكون. حيتاش كانوا داروا واحد دي بوش ديال دلو صالي ولا شي حاجه بحال هكا. ليبيلاسيون ديفينيتيف كيرجع الزغب افيك لو طون. سا ديبون. انا ما قدرتش نكمل هذوك الحصص لانك ما يمكنش صافي فغي ديك الوقت. اما قلت لكم دابا انا رجعت انا وبنتي درنا لازير في لي زيسيل في لي بورد مايو في الرجيلات صافي با مال. واحد انا ما تبعتش انا وبنتي لي سيونس حيتاش التسافر والخدمه ما كانش عندي الوقت باش نتبع لي سيونس. اما الا تبعتو واحد 10-20 سيونس الزغب غيختفي توتالمون. خاص الخاطر وخاص الوقت. اي دونك كيف قلت لكم مني اون فام كتكون سورتو لي سان حنا عندنا علاقه في شكل مع لا باترين ديالنا. المراه سانسيرمون ملي كتكوني بلات تقدري تقبلي الا انت متقبلاها. اما ملي كتشوفي في المرايه وكتلقاي بان هادوك راه ما زوينينش بزازلك ما زوينينش راه ما زوينينش يعني كتقبلي انهم ما زوينينش. لي دون عباد الله صافي 1 heure كو لو ميدسان وهي كتهضر لا ما يمكنش جو نو با سي با بوسيبل. مايا كومون خصني ندير هكا باش فوالا كومون تو افي بور انليفي لو تاتواج دي سورسيل. خاصك تشوفي سي تو دي تاتو
كاين سيروا سولو لومبير دو ريغار عند سميره، تقدروا تسولوا سيلفيا ليفي. هادو جوج الناس انا كنثق فيهم بزاف والله عمرها دار وبروفيسيونيل. نقول لك واحد السر، انت كتشبهي البلقيس مرات سيدنا سليم. صيفط لي اختي شفت صورتها كي دايره، الرسم اللي راسمينها اللي راسمينها كي دايره. بالنسبه لي بروتيز ماشي ضروري انهم يتغيروا على 10 سنين، لانني دابا صافي 10 سنين وانا دايرهم. ابارتيغ دو 10 سنين كتراقبيهم مره في العام، كتمشي كتراقبيهم كتشوف واش باقيين مزيانين. الا الطبيب بانوا ليه باقيين مزيانين راه كيخليهم لك. مره في العام كيتقلبوا، يقدروا يتبدلوا على 13 عام على 14 عام، سا ديبون. داكور، راه كل كور كيفاش كيتقبل هذاك لوبجي لوبجي الخارجي اللي كتخشي فيه. La chirurgie n'a-t-elle pas des effets à la relation sexuelle؟ اختي au contraire، الا كان صدرك خايب ما فيه ما يتشاف وانت كتشوفيه وكتقولي في الصراحه الموضوع يزعج جدا. يعني الا حطيتي راسك في بلاصه راجلك غتقولي هادو ماشي بزيزلات، هادو شي حاجه اخرى كيشبهوا البزيزلات ديال شي حيوان. Oui, il est une des plus fortes reines du monde entier. Effectivement, tu lui ressembles. Ah là, عرفتو اللي نشوف. Je suis plate Maya, j'aimerais bien refaire mais j'ai peur. Tu as peur de quoi؟ لا بور هي تبقاي عايشه بواحد لو كور اللي ما عاجبكش فريمون. وانا كنتفهم كيف قلت لكم نتقبل مي ديفو، ولكن اذا كان ممكن، اذا كان الديفو مأثر عليا وبصح نيت غيأثر عليا على حياتي الجنسيه مع الزوج ديالي، نقاد المشكل pour moi et pour l'épanouissement ديال ما في avec mon homme. وسمحوا لي وما تقلقوش مني، بزاف ديال العيالات من ورا الولاده ما كتبقى عندها لا فورما لا بزازل لا كرش ني غيان دو تو، وخايفه من لاشي كيكون عندهم الفلوس بعض المرات وخايفه خايفه قالت لك لا ما نمشيش، وراجلها حصلاتو كيخضر عينيه في بورن وبقى فيها الحال. اختي ما يبقاش فيك الحال، سي نورمال. تقبلي ان طون كور ا شونجي وسكتينا، ما تجيش تبكي عليا، سمحي لي، لان سوا تمشي تقاديها سوا سيري بيعي شي ذهبي اللي عندك وسيري قادي الفورما، ولا ميك على راجل خليه مسكين يخضر عويناته ما فيها كيشوف. دريناج ما كاينش دريناج. دو كو فو بارلي؟ لي بروتيز مامير ما فيهمش دريناج. هما ديجا كيكون دير لك واحد ملي كتكوني عندهم في لا كلينيك بوندون 24 اور كيكونوا مخدير لك واحد تيوات هنايا سور لو كوتي. دايوغ باقي عندي بتيت سيكاتريس بور دريني هذاك الماء اللي كيكون من مورا لا شيروجي. Mais plus rien. Après, il faut faire des massages. Tu masses le sein. Katmasser, ça fait mal, mais il faut appuyer. باش تكون l'adaptation ما بين البزولة وما بين l'implant mammaire. واش حلال ولا حرام؟ انا اولا ماشي فقيهه، ثاني حاجه تجملي نفسك وتقادي من عيب خلقي او عيب من موراث ديال الولدات، ما يمكنش يكون حرام. تفير دو بيان ما يمكنش يكون حرام. انا عندي مشكل ديال صدري طيح قبل الزواج. كاينه واحد الطريقه سميتها شد الصدر، يعني كاينه واحد لا تكنيك باش كيهزوه. بعض المرات خاصو يتهز ويتعمر لان والو فليفله خاويه. مايا واش دكتور تازي مزيان؟ pourquoi tu as préféré دكتور غيسوس؟ j'ai préféré دكتور غيسوس باسكو تحيت ليه تو سامبلومون، باسكو هاد لا تكنيك هادي ما كانوش كيديروها الا هو، سيتي لو سول اللي كان كيديرها. اول واحد دار هادي في المغرب هي دكتور غيسوس، قبل من هادو كاملين يطلعوا دابا. وباحترامي لجميع اصدقائي لي بروف لي شيروجيان استيتيك، وكنعرف منهم صحابي 4 ديال لي شيروجيان استيتيك. من يلاه بدات هاد القضيه ديال من الاباط، دكتور غسوس هو الوحيد اللي كان كيديرها في المغرب. باردون لو ليفتينغ مامير، ميرسي بوكو. لو ليفتينغ مامير غير هو كيف قلت لكم، لو ليفتينغ مامير ها هو هز لك البزوله، ولكن ملي كتهز البزوله خاويه ما فيهاش، ما بقاتش فيها مفشوشه، ضروري انه يعمرها باش تجي البزوله واقفه وعامره. واش الا شفطت الكرش غيكون فيها دغيناج؟ اكيد شفت من موراه الدغيناج، انا عمري ما درته، ولكن صحاباتي
كاملين اللي داروا الشفط ضروري من لو دريناج. شنو تاني باقي شي سؤال واحد اخر؟ لو فوليوم سا ديبون دو الطول ديالك، سا ديبون دو العرض ديالك. واش بصح كاينه شي تقنيه نفهم مؤخرا؟ ما عنديش شي معلومه على هذا الموضوع. انا اخر مؤخره شفتها عامره بالشحمه، جاني الموضوع مقرف جدا. البنت غاده في الزنقه وداك الشيء كتير وبين داك الشيء خارج من بلان. ومني كنت في شي بلاد ما عقلتش في اين بلاد، واحد البرازيليه مصاوبه واحد لي فاس وكتبان لك لامبلون هكاك محطوط. نو سي با جولي، سي با جولي. لا رينوبلاستي اوكين ايدي. قصص كيصرعها دكتور فيصل الكوهن غزال، الي اكسيلون اوسي، غزال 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 فريمون غيان ادير. شوفوا نتوما فين غترتاحوا. انا مثلا بور لو بوتوكس كنرتاح مع دكتور فيصل الكوهن، وكنرتاح مع نادي العراقي، كيفهموني كي بنادم كيف في هذا لو سوجي هذا، انا كنرتاح معاهم اكثر. تاني شوفوا نتوما مع من غترتاحوا. راه جو سوي ديفيرونت عليكم، راه كل وحده فينا الستيل ديالها، واش كيعجب واش ما كيعجبهاش. شي وحده كيعجبها الحزام 36 ولي فاس فيهم 42، غتمشي عند دكتور قصوص كيصرع لو فيراري ديزاين. خدمتو الفيراري ديزاين، الحرفه ديالو اللي كيطرطقها وكيصرعها هي الفيراري ديزاين. اللي بغات داكشي 36 وهادي مطراس، انا هذاك الشيء كيجيني بزاف. انا ما كيعجبنيش داك الموديل، مي كنعرف هكا البنات كيحماقوا على ديك الفورمه. فوالا كتمشي عند قصوص كيطير في هاد الخدمه هادي. مثلا النيف اللي كيصوب دكتور فيصل الكوهن كيسطيني، خدمته النيف خطيره. النيوف اللي كيصوب ما يمكنش. عرفتي واحد السيده كان عندها ان بروبليم غراف، دخلوا شوفوا لاباج ديالو، راه ما يمكنش. ربي سبحان الله العظيم واش عطاهم في يديهم، واش عطاهم في عقلهم باش كيصلحوا مشاكل خلقيه ولا جوستومون سورتو بور لو ني. دابا تشوفوا دابا انا كنهضر مثلا لو فازور ديال لي ديال ملي كيطراسي لي زابدو مثلا دكتور فيصل الكوهن، انا ما يصلحش ليا. جوستومون ملي كنت عندك تو اجي واش نزعم، قال لي توي دونسوز. الكرش كتبقى كارطوني من مورا لو فازور، من مورا ملي كيطراسي لكم لي زابدو ديال الكرش ما كتبقاش فيها الليونه. قالها لي بفمو. بالنسبه لي انا دونسوز راه ما يمكنش. اما بالنسبه لشي وحده تري سبورتيف واقفه ما محتاجاش الليونه ديال الكرش، غيصاوب ليها لي طابليت دو شوكولا في كرشها، هي با بروبليم، راه كيصاوبوا من الرجال. ولكن بالنسبه لينا في الميتي ديالي ما خدامش ليا. تاني راه كل واحد على حسب لو كور ديالو، كل واحد على حسب. بعدا كاين بعض المرات شي وحده باغا شي حاجه راه ما يمكنش. شي وحده ايطايي اون اش راه ما يمكنش ليه يردك حوته، راه سي با بوسيبل توي اون اش. وشي حتى الا بصح زاد لك وعمر لك بالشحمه كتجي با جولي، سي با جولي. دوبل مونطون سيل فو بلاي. انا كننصحك بلوزونوثيرابي. كاينه دكتور ناديه عابد كتدق لي باري ديال اللوزون اللي هو لو او 3 في المناطق اللي فيهم شحيمه خارجه. هذاك الاوزون كيمشي كياتاكي لا سيلوليت وكتختفي. سيروا قلبوا عليها عافاك دكتور ناديه عابد. اكزاكتومون. دابا شكون كيفاش كيشوف الجمال، وكل واحد تاني كيفاش كيشوف لو كور ديالو. كاين اللي عندها دي فاس بعد كي يتروف كسي بو، بعد كي يتروف كسي موش. مثلا انا الفورما ديالي بحال واحد الخضار ما عرفت شكون، واحد ديزاين، واحد ستيليست. الفورما ديالي كتجيب ليه التبويعه. سي نورمال. لو ميك ما كيعرف يفصل الا شي حاجه 34 32 34 36. تعطيه التوب وتعطيه فورما 42 ما غيعرفش يفصل عليها الموضوع، كيجيب ليه القرف. هو هكاك. سا نفي با دير كو عنده الحق، الذوق ديالو هكاك. اسكو سا فو دير كو الذوق ديال كلشي؟ لا. كاين تاني اللي مرض ضعيفه بالنسبه ليه ما يقدرش يحط يدو عليه، كيقول لك انا كيجبد الله راسي بحال كنحط يدي على شي سكيليت فيفونت. انا لا كنبغي اون فام بولبوز. سا كل واش كيبغي وكل واش كيعجبو. انا ليسونسيال اللي قلت لكم ليسونسيال تا ريزون لا تاي اش جو لي با وي لي بوش اوكين ايدي، ما عنديش فكره. والحسن كنتسنى يسهل الكونفينمون باش نتلاقى انا وياه. توحيد اللون مايا واش يحتاج عمليه حتى هو بليز اختي اوكين ايدي، ما عرفتش.
دكتور فيصل الكوهن خدمته حتى هي زوينه، انا كيعجبني بزاف بزاف بزاف. تا هو شوفوا مشى زرع الشعر وحط لكم التصاور، بنادم مقتنع براسو وكول مع راساته. كل كان شي حد واحد اخر يقول لهم نو جي جوست مي ان برودوي ريفولوسيونير، ويبيعوا لكم في المحل ويسحب لكم بصح نيت برودوي ريفولوسيونير ويضرب العاقه. الوغ كو نو، السيد حسن ورانا وفين مشى زرع شعره وهادي اليومنا هذا الى بوستي لي فوتو. يلا بنادم الوعي فين واصل ولا كلاس كي دايره. سمحوا لي هكا جادور. بلاتي نعاود نبقى نشارجي التليفون الاخر غنحتاجو. اي ما عرفتش شنو هادشي. انا يساليو معايا بزاف ديال الناس كيمشيو كيضربوا البوتوكس ويبداو يكذبوا على الناس في يوتيوب. البنات وصفه سحريه حيدت لي التجاعيد من وجهي، جربيها وما غتندميش وردي عليا الخبار. عمركم ما تعلشتوا شي عشبه كدير لكم افي بوتوكس؟ لا ديري الحلبه وديري معها بوتوكس اختي، والله تبارك من الكذوب. افي بوتوكس هو البوتوكس، ما كاينش. مايا pourrais-tu mettre les noms complets des médecins esthétiques dont tu as parlé؟ هضرت لكم على دكتور فيصل الكوهن، هضرت لكم على دكتور قصوص لي صوب لي لا باترين ديالي هذه 10 سنين، هضرت لكم على دكتور ناديه العراقي بالنسبه لي سوان دو فيزاج، بالنسبه للبوتوكس الفيلر اللي تري بيان اوسي. لاسيد اليورونيك كدار هنا باسكو هنا ما كيدارش البوتوكس، هنا كدار لاسيد اليورونيك وهنا كيدار البوتوكس. دونك بالنسبه لتكبير الصدر اختي شافت البطن تقدري تولدي من بعد. ما عرفتش، ما جربتش سيغمون، ما عرفتش. انا كنعرف شي دريات وحق الله العظيم عيالات حتى داروا شفط البطن وقطعوا هذيك لابو اللي كتبقى مهرهره شايطه وحملوا. ولكن الكرش اللي حملتي من بعد بوداعك وباي باي صافي، كتولي كي الشرويطه. داكشي ما ديروا. شوفوا الله يسهل عليكم بالنسبه للكرش وداكشي، صبروا تتساليو الولاده وتساليو داكشي اللي تابعكم اللي كتكرفص فيه الكرش. انا براسي انا عندي دي فيرجيتور، عندي الكرش لتحت، عندي د لابو كي تيغي عادي. واش بغيتو المراه تتزوج وتولد وتحمل وتدوز لي زورمون وتاخذ لا بيلول وبغيتو لو كور ديالها ما يتغيرش؟ راه بنادم مسطي وحق الله العظيم الا بنادم مسطي. ناري اختي على كرشو، اختي راه حامله ولات 4. اش بغيتها تكون كرشها لاصقه؟ راه كاينه وحده في شحال اللي كتبقى كرشها لاصقه وحده في شحال. اما سكي نورمال سي كو لابو كتهز ان بيبي 9 شهور، كتهز تقريبا ما بين الماء وما بين البيبي وما بين البلاسينتا وما بين داك النفاخ، راه كتهز واحد 10 15 كيلو. شنو بغيتوها من بعد نيت ولات 3 تكون فين؟ انا كنعرف عندي صحاباتي كليمينيات والدين 3 دابا دايرين بحال عمرها ما ولدات، ولكن سوني با لا جينيراليتي، سوني با جينيرال. هادشي قليل اللي كتلقايها فريمون لو كور ديالها بحال ما ولداتش، قلالات. بينا نعطيك سميتو علاش ما كديروش الرياضه العار. ايوا كاين اللي ما عندهاش الوقت، كاين اللي معكازه، كاين اللي واخا كدير الرياضه كتبقى بحالي. انا راه كندير الرياضه حياتي كامله، مي جو سوي كوم سا. انا فورمتي هكا ملي كنت صغيره وانا هازه بالمغربيه بالعربيه تاع عربت. كاين اللي هكا، انا جي لي فاس ملي كنت صغيره وانا جي لي فاس بومبي هكاك. راه كاين ثاني لا دي ان ديالو كيفاش هو. لي سيكاتريس في الوجه، الكح، لا اللقاح، كتلفوا ليا اللقاح. راه كاين في كلينيك كوشون. بعدا اصلا في كلينيك كوشون بالنسبه لي سيكاتريس دلوجه وداك الشيء واعرين بزاف الناس. منهم واحد السيده كنعرفها في لا فامي، سا كومبليتمون شونجي سا في. كلينيك كوشون راه فيها دكتور كوشون، فيها دكتور لقاح، خطيرين في لي سيكاتريس. الله مايا سي فوبلي لي بري السيليكون هادي 10 سنين ب 45,000 درهم. الا كلينيك اندلس داكوغ ما في باليش.
لو ني كيف قلت لكم، شوفوا الله يسهل عليكم، انا ما كندير اشهار حتى شي واحد. انا الناس اللي كنعرف وكشفت خدمتهم سور دي جون كو جو كوني عن قرب هي باش كنهضر هكا. ولكن راه جو نو في با، راه ماشي حيت قلتها انا صافي، راه سيرو اللي باغا تخسر على راسها راه غتجبدي واحد 1000 درهم باش ديري باش ديري لي كونسلطاسيون. جو بونس سا كوت دي فوا لا كونسلطاسيون اي غراتويت. والله ما عرفت واش غراتويت. لا كونسلطاسيون غراتويت ملي كيعرفوك، ملي كتكوني سيغ انك غترجعي تصاوبي. اما كونسلطاسيون تاخدي وقت الطبيب جو بونس سي 400 درهم ولا 600 درهم، والله ما عقلت. وانا كنفضل كل شهر نخسر 600 درهم باش نطيح في الطبيب اللي غنرتاح معاه، وباش نطيح في الطبيب اللي غادي يفهمني وغيصوب لي شي حاجه واعره، ولا نمشي نتلاح مع الطبيب الاول. نو واصلا فهادشي ديال غتصاوبوا شي حاجه لا بوب سي سيغ. يلا وانا كاع كندير لهم لا بوب، يلا ومن بعد نفترضوا انني بصح باغا ندير لهم لا بوب، يا الوغ فين هو المشكل؟ يستاهلوا. كاين بنادم اللي كيستاهل لا بوب بصح نيت، ونفعكم هي عوجه الفورمه. شوف بنادم كديري لهم الاشهار وتنفعي بالهضره اللي باغا تنفع، باغا تمشي تصاوبي شي حاجه قوجه عندك ولا شي حاجه ما فيها ما يتشاف. بنادم باغي غير منين يدور لك. وغتلقاي فورمته دايره كي الكروسه، ما عندها حتى شي اونغل مقاد. كدير لهم الاشهار حيتاش ما قادش ديري، ما قاداش تقادي، ما لقيتي ما تقولي قلتي كدير الاشهار. ايوا بصحتي لاله وبصحتهم ندير لهم الاشهار. يستاهلوا يستاهلوا يستاهلوا. واش عامله ازاله الجفون؟ لا جامي. علاش باقي عندي 35 والله. لا شو كنشح في راسي بوغ تو فوز اكسبليكي باش شي وحده فيكم تقدر تغير حياتها، لانك ملي كتغيري من شي حوايج معقدينك تو فوا لا في اوترومون. Tu vois la vie autrement, tu es plus courageuse, tu es plus épanouie, tu as plus confiance en toi. بنادم شنو كدير الاشهار. عندي 25 شرف الموضوع اللي دوينا فيه قبيل غنهضروا فيه غدا حيت شحفت. لا ما يمكنش نهضر لكم على لي دون. انا غنخلي هذا اللايف مسجل ياك، ومن بعد سيروا عاودوا تفرجوا سمعوا الهضره اللي قالت لكم الطبيبه، حيت ممكنش نعاود نهضر انا غنحط لكم غير التصاور لي ديتاي كاملين. Une estimation de prix pour les fesses, je ne sais pas. ما عنديش فكره على الثمن ديال لي فيس، aucune idée والله العظيم. كنت عارفه كنت قلت، ولكن ما عارفاش. غدا ما تنساوش كور مع شرف. بالنسبه للناس اللي شطحوا معايا اليوم راه غدا غيجيكم انا شفت لا كوري لو كور مع شرف ساهل. ديروا غدا لو كور مع شرف لاباج شرف تيغي د 8 ناجي. دايوغ انا حطيت في لا ستوري لاباج ديالو. بلاتي خليك فوالا شرف افيك او تيغي د 8 ناجي. غدا كور à 18h30 pour les débutantes. كور ساهل زوين ناشط ايتو. Oui, une question, comment blanchir la peau des zones de frottement. ما عنديش بعدا. شوف لو كونسيبت ديال تبييض المناطق الحساسه جربتو شحال هادي وساليت. كاينه واحد الحاجه سميتها لا كولوراسيون دو لا بو. بالنسبه للناس السمرين وهذوك المناطق اللي فيهم الاحتكاك، راه واخا الظل ما دير راه غتفتحها في ديك الوقت. راه كانت عندي واحد لا كريم دايره بحال جافيل، عرفتي راه كديرها وكيقول لك بعدا لي زورو داكشي خص يكون كلشي بيض، باسكو كديرها بالليل من الليل راه كدوز واحد السيمانه كيولي كلشي هكا كيشقشق بالبياض. دابا من بعد نعاود نسول الطبيب على سميتها نسيتها، ولكن غير عوض قلت لك اي حاجه غتجلس فوق منها بيجامه غتلبسها كلشي كيولي جافيل داز. كدوز واحد المده تاني كتعاود تصبغ لك لابو ديالك على اساس دوك لي فروتمون. اون بليس ديك لا كريم تو بو با ديرها ديما، كديرها واحد المده محدوده. داكوغ داكشي علاش انا صافي نيست une zone de frottement avec le temps, surtout si tu es brune ou là عندك la peau شويه غاد مايله للسموره. سي نورمال
لانها غتكون ان بو بلو فونسي. لا بو هكاك، لا بو دايره هكاك. ما تبقوش معقدين من هاد لي ديتاي. اريتي دو ريستي دون فو تيت ناري وبيطانها زرقين ولا سمراء. اش بغيتيها؟ كيفاش بغيتهم يكونوا بيضين؟ تكون هي سمراء والبيطان ديالو وحده بيضاء؟ ما يمكنش. اتر برون سي افوار المناطق اللي فيها الاحتكاك بلو فونسي، سي تو. عندك حيت شتاك الراجل اللي غتجوجي بيه وغتغمقي عليه وغتبيضي المناطق الحساسه، هذيك لاكريم ما يمكنش لك ديريها على اكثر من سيمانه. دو توت لي ماني غيكتشف واحد النهار ملي غطلع عليه في راسو وبغى يتخاول اللحم، غيكتشف بان دوك المناطق اللون ديالهم ناتوريل هي داك اللون اللي انت ما عاجبكش. دونك غير تقبليه وعيشي صافي. هادشي عندنا حنا بعدا غير لي ماروكان العربيات، النساء العربيات عندهم مشكله. ما كتلقاي عزيه ديال لي كغايب ما عندهاش مشكل، وهي سمراء عزيه. كيفاش بغيتي يكونوا بيطانه بيضين؟ راه مي سي با بوسيبل. هادشي عندنا حنا العربيات. ويلي سيري اختي ركبيها كحلين، والدريه سمراء كيفاش بغيتي يكونوا ركبها؟ شنو ما يمكنش غيكون عندها مشكل خلقي في اللون ديال البشره. راه كاينه واحد لا لوجيك ما كتخموش ميم با بلا لوجيك. وعاد كانوا كيساليو معايا في الحمام حكي الجناب وانت كتشدي ديك الخرقه كحله وتبقاي على الجناب، عاد كتزيدي تحردي. واش كيوقع الغد ليه؟ كيزيدوا يطاشاو لك اونكور مزيان، لان لابو كتحامي على راسها، كدير ديك لابلاك تمسك ولا بو حردتيها. كيفاش دابا انت ملي كتحردي لابو كيسحبك زعما غتنقيها. ايه البلاده دي، ايه البلاده دي. الغازوار راه ماشي كيزرق لك البيطان على اساس كيزرق البيطان سولون لي زورمون. وبالنسبه للمناطق اللي كيكون فيها الزغب، ملي كتبقاي كتهرسي الزغبه كتنوض قويه، والراس ديالها يعني الزغبه ملي كتكون باقا على حد لابو كتكون كحله، كتزيد كتكون صحيحه بحال الحيه ديال الرجال، كتبان لابو زرقاء. ملي كديري لاسيغ افورس انك كتجري الزغبه، كتبقاي تجري الزغبه من الجدر ديالها، ما كيبقاش ينوض الزغب في بعض المناطق. صافي كيبان لك لي سيل ما خضرش وما زرقش. نتوما الحيه ديال الرجل تعطيكم العبار. دابا قولي لي يا منال، ملي كتقولي باننا فيا الهضره بزاف، علاش ما خرجتيش من لو لايف؟ ما فهمتش. بنادم دخل قال لك فيك الهضره بزاف وهو داخل كيتفرج فيك. شنو بلاتي عرفتي اش غندير؟ انا نديرو خاطر منال. طريت منال في راسها، خاصني نسكت شويه. منال تقدر نهضر؟ لا شرف. لا ما يمكنش ما نديرش هادي. سمحي لي منال الحبيبه، باردون سمحي لي، باردون هضرت. احترموا السيده. ده هو الجواب ديالي. غادي نتسناكم تكونيكطاو باش غادي نهضر في الموضوع اللي بغيت نهضر فيه، لانني اليوم بديت واقيلا ب5 دقائق قبل بلاتي خليوني نشوف. بديت ب2 دقائق قبل، فلهذا غادي نتسناكم تكونيكطاو. عاد غنبدا نهضر في الموضوع اللي جيت نهضر فيه اليوم، لانني اليوم غادي نحسق مزيان على بنادم، فلهذا استعدوا.
تسنيت تقول الكلمه المشهوره ساعه ما قالتهاش، كنت بغيت نقول لها واو ديال صاريك بصوت صاريكول، انا ما كنت غنقول والو. سمحوا لي واحد المومنتو نعمل السيلينسيو. كنت غنخليها هي تجاوبك، انا ما فهمتي، انا حشمت منك وكنحترمك ما قالتش ليا واو بلاتي. كاع غنديرها الكروميكس، تفرجي الزين تموسقوا سكتوا مالنا لسدالنا. نطلق لك يا اختي السخون ونطلق لك ساريكول. هاني فين هي باقا ولا حشمت على رادا خرجات؟ لا عرفتيش بغيت هذيك ديال سميتها راويه، عرفتو راويه في الزيرو. صراحه بدا نخرج لكم غنويطات بحال هكا بارك سام سوفي انايا. سمعي منال هذه لي كل بزاف الناس ديديكاس. خليكم معايا صافي كتقول انا كنقول لها هاكي خذي اختي خذها. ايوا انا كسطيني الله يرحمه واعرين. خليكم معايا. بلاتي تتبان ديك اللعيبه، بلاتي تتبان لي ديك المقطع اللي كتعطيني كتقول انا بقاو لا واش غنديرو بحال شي دعوة ما صوتو بحال دعوة دعوة باك باش يدير رجال يغني وقت ما بغا وفين ما بغا وجمع داكوش. خلي انا تشهيت نشارك معاكم هذا المنظر. الله يرحمه ليلي هذا ميساج لجميع الناس اللي داخلين اللي داخلين تا كونيكسيون سو بلوك. شرف نو واي وطقوت اش جالسه كديري مع سدات لك راسك حرقت. كيسالي مع شي كيقول لي او باقا حاله اللايف تسوق امك. نحل اللايف ما نحلش اللايف ندوي فيه 6 السوايع ندوي فيه 10 السوايع ما شغلكش. سمير انت اللي وجهك زوين ورينا الجمال الفائق اللي فيك، ولكن تاني غتكون من نوع الجبان ما غتقدرش تورينا فين الجمال. نو جو سافي با شرف هلا فراسيش I didn't know. لا الله يخليكم حشومه، ما بقاتش حشومه في اللايفات ديالي صافي. كنحترمكم بزاف كنقدركم بزاف. كاين يا دي ليميت، كاينين دي ليميت. Je suis fière de pouvoir dédramatiser et rigoler avec ça. Bon, ça fait.
شوفوا بالنسبه للشعر ودايوغ جوستومون دكتور قسوس هو اللي كان هو في صراحه هو لو بروميي اللي كانوا داروا دي اش اي في المغرب هنايا زرع الشعر سانسيرمون سيتي لو بروميي باش ما نكذبوش على بعضياتنا. اول واحد دار زرع الشعر في المغرب هو دكتور قسوس. بغينا ولا كرهنا صحابي كاملين الطبه ديال الشعر على الراس والعين، ولكن بغيتو ولا كرهتو دكتور قسوس هو اول واحد دار زرع الشعر هنايا. وي penses-tu que la finalité de la femme arabe est de finir seule؟ بعدا شنو نقول لكم واحد القضيه. البارح كنت كنقول تخيلوا معايا كتكون واحد المراه قراوه والدها وخلصوا على لي ماستر ديال الدنيا والدين، خدامه صالير مخير بخير، طوموبيلتها مرتاحه، كتسافر فين بغات، والدها تيقين فيها الثقه التامه، كتمشي كدير العمر مع وليدها مره في العام، كتمشي لتركيا مع صحاباتها، كتمشي لتايلاند مع صحاباتها، كيديروا فواياج اورغانيزي وكيبقاو غاديين بخير وكتكون بخير. كيجي واحد النهار كيسخنوا على جنابه وكتقنع في دار كتقنط في دار بواها. اش كيقول لها راسها؟ كتصاحب مع شي حمار وكتمشي كتزوج به. بزاف البنات كيوقع لهم بحال هكا، بوكو دو في كيكونوا بخير ما ناقصها والو، معززه مكرمه في دار والديها، الفشوش تايقين فيها، تاكل اللي بغات، تسافر فين بغات، غدا بخير وعلى خير، كتشري الدياب وداك الشيء بخير. كيسخنوا على جنابه كتلاقى بشي صافي كتضيع في حياتها. والله وي للاسف. حدا قالت لك واش دايره التجميل نيفك؟ لا اختي عمري ما قصت نيفي بكل صراحه. كاينين ولاد الناس قلال، كاينين ولاد الناس قلال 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 للاسف، وانه الواقع عدالة تقول. Je pense que je n'ai plus de réseau.